السفينة اللي أنا عليها هلأ اللي مسمينها هندلة، هاي السفينة رقم 37. 37 لكسر الحصار على غزة. لمّا تطلب الواحد يطلب تبرعات عشان يواجه بس الجيش الإسرائيلي بهاي الطريقة، الناس بتفكر إنه يعني إحنا مجانين. من وين جايب المعاندة هاي؟ عنيدة لإنّي فلسطينية، بس كمان عنيدة لإنه باقبلش كمان كأم أمرّخ أو أورّث لولادي هيك عالم. المؤسسات اللي بتحكوا بحقوق إنسان ليش واقفين بيستنوا إسرائيل؟ ركبوا مع بعض وفوتوا، ما تستنوش، ما تحترموش أي حاجة، وإحنا طالعين كمان مش محترمين أي حاجة الحاجة الإسرائيلي. شو بصفي الهدف اليوم إذا أنتم ماشيين رايحين وإحنا قاعدين بنحسب إنه مفترض توصلوا باليوم الفلاني، بس غالبا رح يهاجموا السفينة باليوم الفلاني؟ بس أول شي هم بيعملوه الإسرائيليين بيقطعوا الإنترنت، بياخدوا كل الكاميرات، بياخدوا كل أجهزة التصوير عشان هم يسيطروا على الإعلام. اسألوا ليش إحنا مدنيين من حول العالم، ختيار عمره 70 سنة، ختيار عمره 80 سنة، أو ناس تاركة حياتها، تاركة بيوتها وأولادها وكذا، وجاي طلع على سفينة تروح تتحدى الجيش الإسرائيلي. ليش؟ لأنه حكوماتنا فاشلة. مرحبا، السلام عليكم. اسمي هويدا عراف، فلسطينية أمريكية، محامية وناشطة من أجل حقوق الإنسان، ناشطة لسنين طويلة مع حركة الضامن الدولي، واليوم بوجودي على متن سفينة هندلة مع المنسقة بأسطول الحرية. والنقاش اللي كنا فيه مع ببرنامج تقارب كان كتير أولاً صعب لأنه للأسف عربياتي مش على مستوى، بس كمان كان كتير مهم. فتنا بكتير مواضيع مهمة اللي بتخص النشاط اللي بنكون فيه وإحنا عم نواجه الحصار الإسرائيلي، الحصار البحري عبر السفن لكسر الحصار. ويعني كان صعب علي أجاوب بالعربي، بس بنفس الوقت فتنا بمواضيع اللي كتير ناس ممكن في عندها تساؤلات، وبتمنى انه بتلاقوا الاجوبه لكثير من الاسئله اللي ببالكم. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم أنا أحمد البقاوي وضيفتي لليوم العزيزة هويدا عراف. الحلقة أو حلقة هذا الأسبوع هي حلقة استثنائية على مستوى التنفيذ، مواعيد النشر وكل شيء. تنازلنا عن رتابة موجودة عودناكم عليها في تقارب على مستوى مواعيد النشر، الشكل، الترتيب، مقابل فعليا أنه نتلائم ونكون بذات الوقت مع سفينة حنظلة والناس اللي موجودة عليها، ونساهم في نشر غايتها وأهدافها وأفكارها اللي قاعدين ببحروا من أجلها، واللي هي بالأساس فك الحصار عن غزة، إعلاء صوت غزة وإعلاء صوت الجرائم الإسرائيلية أكثر وأكثر، وأيضا فعليا الحديث مع مجتمعات كثيرة. كل واحد من الناس اللي موجودة على السفينة عم بحكي مع مجتمعه ويتواصل مع ناسه وأهله، وإحنا فعليا مهم لإلنا نتواصل مع هذه السفينة وهذا الجهد الجبار الموجود بشكل غير سياق خبري، بسياق غير سياق خبري زي ما إحنا معتادين عليه، إنه طلعت السفينة، وصلت السفينة، هاجموا السفينة ورحلوا الناس اللي على السفينة، وكل شيء باخذ بحقه كخبر أول أو باخذ أقل من حقه كخبر أول. عارف إنه لا صوت يعلو فوق صوت الحرب ولا صوت يعلو فوق صوت المجاعة اللي موجود اليوم. والبعض فعليا بشوف إنه ممكن يشوف انه في تناقض بين الفكرتين، بس لنا في تقارب، ولإلي على مستوى شخصي بشوف انه الناس اللي طالعة على السفينة وضعت مصيرها مع مصير اهل غزة، وحطت ارواحها ومصائرها على كفها ونزلت على غزة، وبقلوب قوية ومؤمنة بأنها لازم توصل، وبتطلب منا ندعمها عشان توصل، وبتطلب منا ندعمها عشان تحقق غاياتها في كل يوم وبكل دقيقة وبكل ساعة.
قبل ما نبلش بدي أشكركم مقدما أول شيء على مشاركتكم هذه الحلقة مع كل حدا، مش كل حدا مهتم فيها، مع كل حدا من طرفكم. هذه الحلقة مهم جدا توصل للكل، للناس تعرف فعليا القوة اللي احنا موجودين فيها وقوة المتضامنين وقوة قضيتنا كمان وعدالتها اللي الناس بتطلع من كل البلاد عشان توصل لغزة وتكون مع أهلنا في غزة. وكمان مهم لإلنا إنه نكون عارفين ونشارك هذه الحلقة لنحكي كمان إنه في الوقت الإسرائيل بتوصلنا لمحل أو بتشعرنا بمحل ضعف وهزيمة وشعور بالحضيض، في ناس فعليا بتكسر هذه المشاعر كلياتها وبتخلق من العدم قصة مثل ما السفينة اشتغلوا عليها على إنهم يدبروها تدبير لتطلع وتمشي، وجابوا مهندس لإلها مثل ما رح تشوفوا في الحلقة عشان يطلع ويمشي فيها ويوصل أهلها لغزة والناس اللي موجودة عليها لغزة. شكرا لكل حدا، شكرا لاشتراككم في قناة اليوتيوب واشتراككم في قنوات الاستماع ومشاركتكم هذا المحتوى مع كل حدا ممكن يكون مهتم فيه. شكرا على مشاركتكم، مقترحاتكم للأفكار والمواضيع والأسئلة. شكرا لاشتراككم في النشر البريدية، وشكرا لكل من يساهم في دعم تقارب ومن خلال الروابط الموجودة في الوصف. وبهيك بنبدأ مع هويدا عراف من سفينة حنظلة. هويدا عراف موجودة على مكان سفينة حنظلة، وكمان بطريقنا على غزة إن شاء الله. أهلا وسهلا فيكي، هاي أحلى مقدمة بودكاست هويدا. يعطيك ألف عافية. فيدك ألف عافية. شكرا أحمد. هويدا، هو كل إشي بالسفينة على كيف أنا فاهم وعلى الخلل اللي صار اليومين أو المشاكل اللي صارت معكم اليومين الماضيين هو بيشبه التسجيل اللي إحنا بنحاول نعمله. يعني كل إشي هيك صعب، ما فيش إشي سهل عم بيكون معكم، صح؟ كل العملية يعني مش سهلة طبعا، بس مصرين لازم نقوم فيها. ويس بيصير في تعقيدات كثيرة، لكن الحمد لله يعني قدرنا، طلعنا بتأخير بس يومين. فهذا يعني هذا إشي بدي أقول عظيم، لأنه مش إشي عظيم بالوضع اللي إحنا فيه، بس هي إنجاز. وبحالات مثل هيك أصلا قديش التحضير لفكرة السفينة من اللحظة اللي أخذتوا فيها القرار بدكم تطلعوا سفينة حنظلة لحد ما تحركت أول شيء، قديش أخذ وقت؟ مش سهل يعني أجاوب على هيك سؤال، لأنه سفينة هندلة مثلا كانت عنا السفينة المركب هذا كان عنا من سنتين، وقبل سنتين بصيف 2023 عملنا جولة من بورت لبورت، بداية بالسويد والنرويج لإيرلندا لإنجلترا كذا، وكل مكان نوقف فيه نعمل ندوة ونعمل كيف بنقول زي political education للناس عن الحصار، قبل ما يعني وعيت شوي الناس بعد اللي عم نشوفه حاليا، يعني قبل 7 من أكتوبر إلى آخره. هذا صيفية 2023. بعدين ب 2024 كمان عملنا نفس الشيء نوقف البورتس في البحر المتوسط، وكان الهدف انه اخر شيء يعني اخر موقف يكون مش موقف البورت اللي نوقف فيه يكون غزة. بس صار خراب بالسفينة، يعني قربت السفينة وما قدرناش نكمل على غزة. وبنفس الوقت كان عندنا مراكب ثانية محجوزة السنة اللي فاتت بشهر 4 2024 شهر 4 كنا ميات الناس متواجدين بإسطنبول جاهدين نطلع ب3 سفن كبار بما فيهم شاحنة حاملة 5000 طن من المساعدات لأهلنا بغزة. وصار في تخريب كيف بنقول بيروقراطي، سحبوا العالم اللي على السفن، وبعدين بس رجعنا العالم تركيا حجت السفن. دائما نشتغل على أكثر من جهة بدك تقول، بس هاي السفينة كانت يعني كنا حاصلين عليها. لو واحد بده يبدأ وما عندوش مثلا مركب، بده يلاقي مركب ويعمل له كاست وبده مشترى، لأنه صعب الواحد يستأجر سفينة عشان يفعل، ولا هذا عنده سفينة بده يقول أنا بطلع معاكم على غزة. إنه شايفين شو إسرائيل تعمل بالسفن، بتكسرهم، تحتجزهم، بتقصفهم.
مش سهل أجاوب عليك يعني جواب مش سهل. إذا بدنا ناخد هويدا، بس أول شي فكرة السفينة، أنتوا أصلا بس تتحركوا بالسفينة بتكونوا عارفين إنكم مش مرجعينها، صح؟ صح. إيه صح. خلّيني أرجّعك مثلًا ل2008، هاي أول مرّة طلعنا على مراكب أو على سفن نواجه الحصار، نواجه الجيش الإسرائيلي أو البحرية الإسرائيلية ونحاول نكسر الحصار. إجت الفكرة آخر 2006 لمّا إسرائيل فرضت الحصار، وصرنا نشوف الريبورتات اللي عم يطلعوا من غزة وتأثير الحصار على الشعب والدول مش متحركة. إجت الفكرة من إحدى الناس بحركة ضامن الدولي اللي أنا كتير كنت نشيطة بالحركة، وحركة ضامن الدولي يعني كل هدفها إنه تساند المقاومة الشعبية الفلسطينية، وعادةً بالعمل المباشر، يعني بالمواجهة المباشرة بالاحتلال وسياسة الاحتلال. هلأ في شخص ناشط قال خلّينا نجرّب يعني نكسر الحصار عبر البحر، نروح من المياه يعني دولة أوروبية للمياه الدولية لمياه غزة بدون ما نقرّب على مياه إسرائيل، وإذا إسرائيل بتوقفنا وبتضربنا خلّينا نفضح سياستها للعالم، لإنه إسرائيل دايمًا بتحكي للعالم إنه أي إشي إنّي بتعمله للأمن وما أمن. إحنا ناشطين على سفينة صغيرة رايحين نزور غزة مثلًا، شو بنشكل خطر على أمن إسرائيل. يعني فكرنا إنه نفضح السياسة الإسرائيلية بهاي الطريقة، وجد كنا مفسرين إنه بس العالم توعى على الكذبة اللي إسرائيل بتنفذها على العالم تتحرك، يعني العالم تتحرك. مش معقول تقبل هيك سياسات إسرائيل بتكذب على العالم وعم بتقتل الشعب الفلسطيني. جد كنا مفكرين إنه بس نفضح السياسة بس العالم تعرف رح تتحرك وتوقف إسرائيل، توقف بوجه إسرائيل. للأسف هسه شايفين اليوم يعني الناس كلها عارفة وشايفة، والدول أمريكا وإسرائيل وأوروبا عم يضحكوا على العالم وعم عم بتشاركوا ب بتطهير عرقي وإبادة جماعية جرائم يعني مش مصدقينها. anyway بس ب2008 أول ما طلعت الفكرة لحديت ما قدرنا نطلع بالمراكب باتجاه غزة. سنة ونص تقريبًا، سنة ونص أخذتنا جمعنا تبرعات عشان نجيب هالمراكب البسيطة، لأنه الواحد بفهمها لمّا تطلب والواحد يطلب تبرعات عشان يواجه بس الجيش الإسرائيلي بهاي الطريقة، الناس بتفكر إنه يعني إحنا مجانين، وبنفضّل إننا نتبرع تبرعات إنسانية، إشي يروح لأكل، لأدوية، ليساعد لاجئ أو يبني مستشفى. هذا إشي طبعًا كنا بنفهمه، بس رسالتنا كانت وما زالت إنه الشعب الفلسطيني ما بده يعيش على التبرعات وعلى المساعدات، لازم نفضّي كمان أو نركّز شوي على التغيير السياسي اللي بتخلّي الشعب الفلسطيني بالحالة اللي يركن على المساعدات، ولازم يعني مش بس جهد بس كمان فلوس، كمان resources بعرفش كيف بالعربي يعني كلها موارد. إمم. موارد نركّزها على تغيير السياسي، نأثّر سياسيًا على الوضع مش بس مساعدات. مش طبعًا مش عم نحكي إنه وقفوا ما تتبرعوش لمساعدات إنسانية، بس كمان خلّينا نركّز أو نحط شوية جهد لنغيّر السياسة هاي. وإشي زي هيك حركة عالمية، ناس نشيطين يتحركوا من حول العالم ويروحوا يواجدوا سياسي، يواجدوا حصار، يواجدوا البحرية الإسرائيلية، الجيش الإسرائيلي، ونقول لهم إنه إحنا مش قبلانين وإحنا رايحين نكسر، إحنا رايحين نتحدى. هذا جزء من مقاومة، هذا جزء من جهد مش بس كسر الحصار بس التحرير برأيي. طب إحنا فعليًا الجمهور الفلسطيني والعربي بتبلش معلوماتنا من كل سفينة، فبنعرف مادلين انطلقت باليوم الفلاني وطلعت باليوم العلاني وكذا، عشان هيك كنت باجرب أسأل أول شي الأسئلة اللي بتتعلق بالكواليس أو بخلفية كل قصة وكل حدث. إذا بدي أبلش فعليًا أفهم يعني فكرة الأسطول أو أسطول السفن أو أسطول الحرية أو أساطيل فك الحصار، من إمتى لازم نبلش؟ من 2008؟ من 2008 لمّا طلعوا أول سفينتين، ما نقدرش نقول سفن لإنه فعلًا كانوا مراكب صغار، يا دوب حملونا
إنه نفقع البحر المتوسط. بس هذا اللي قدرنا نجيبهم. المهم كان الرسالة اللي بدنا نبعتها ب2008 بهداك الوقت بما إنه إسرائيل هددتنا إنه شاهد خلينا نفوت وتسكير شامل وإلى آخره. بالآخر لما قربنا على مياه غزة إسرائيل هي اللي تنازلت. وبشهر 8 2008 المراكب اللي كنا عليهم قدروا استطاعوا أن يصلوا غزة لأول مرة من وقت الاحتلال الإسرائيلي للأراضي، يعني للضفة وغزة. شعور وقتها كان إشي لا يوصف، يعني بظل أقول أحلى يوم بحياتي لما وصلت غزة. وفعلا كفلسطينية لما عرفت حالي على يعني شعبي وأهلي في غزة قلت لهم يعني اسمي ويد عراف وأبوي من الجليل وأمي من الضفة وأنا مواليد أمريكا، حاليا عايشة برام الله وبدرس بالقدس. روحت على غزة لأنه إحنا شعب واحد وبنعرف إسرائيل وسياستها كمان أنه تمحينا، وجزء من الإريشر هذا المحي إن تعزلنا عن بعض. بس قدرنا نصل غزة ووعدنا لما طلعنا من غزة بعد 4-5 أيام وعدنا أهلنا في غزة أن نضلنا نروح ونيجي كمان نشجع ناس يجوا معانا، مؤسسات اللي عندها قدرات أكتر منا. يعني ناس عاديين لا عنا فلوس كتير ولا عنا ثروة ولا إحنا رؤساء، إحنا ناس عاديين. آم آم شو بنقول كده نسيت الكلمة، بس anyway كنا نشطاء بدنا نشجع الدول، نشجع المؤسسات اللي كتير تيجي معانا. مش لازم نقبل هذا الحصار، لازم نكسره، لازم نتحداه ونكسره. ووعدنا أهلنا بغزة أنه مهما صار مش رايحين نوقف، رايحين نضل رايحين جايين لحديد ما نفتح خط على غزة، إنه فعلا ناخذ السيطرة السلطة من الإسرائيلية وغزة تصبح مفتوحة للعالم. ورحنا وجينا، قدرنا نروح ونيجي بسفينة بسيطة ب 2008 كمان 4 مرات. بعدين لما إسرائيل بديت في اللي من Operation Cast Lead قصف غزة بشهر 12 2008 حاولنا نبعث سفينة طارئة محملة بالمساعدات الأدوية وإلى آخره، وكمان ناس صحفية ودكاترة يساعدوا بالمستشفيات الفلسطينية بغزة. إسرائيل ضربت السفينة. يعني إذا تتخيل الورشيبس تبع هدول السفن الكبار للحرب ضربت سفينتنا الصغيرة 3 مرات، راحت ما يعني على الآخر تغرقها. بس الحمد لله الكل يعني طلع بدون يعني بدون إشي كتير سلبي ما يصير، بدون جرح، عارف شو بنقول كمان، يعني بدون serious injury. بس إذا إسرائيل فكرت إنه هاي الحركة راح توقفنا، إنه ما وقفتناش. بعد أسبوعين جبنا كمان سفينة وحملناها كمان معظمها صحفيين، والمساعدات اللي بنقدر نحملها مش كتير على المراكب هاي الصغيرة، مش كتير مساعدات بنقدر نحمل طبعا. بس إسرائيل كمان ضربت هذيك السفينة، وجربنا كمان بعد كم شهر بدل ما تضربنا بهذاك الوقت اقتحمت السفينة إسرائيل وأخذت واعتقلت أو اختطفت كل النشطاء على متنها. هذا عم تحكي وينتا احنا صرنا امتى هلا اي شهر اي سنة؟ 2009 صرنا شهر 7 2009. وقتها كان امامنا خيار، يعني اسرائيل صارت ضاربة 3 سفن، مبين انه مش ضابطة ان نفوت على غزة او نصل غزة بالسفن كيف كنا قبل كم شهر بشهر 8 او يعني ب 2008. فقلنا انه خلاص مثلا نوقف، بطلنا نقدر نصل، نجرب طريقه ثانيه ولا نصعد. وكلنا بما كنا يعني عدد قليل من الناس المنسقين قلنا ممنوع نوقف، نستسلم للفكره انه العنف الاسرائيلي اقوى من ارادتنا للحريه لكسر الحصار. بدل ما نبعث سفينه او سفينتين صغار، قعدنا ورتبنا بشهر 5 2010 نطلع أسطول بحر. لأول مرة صرنا مسمين حالنا الفريدم فلوتيلا،
الأسطول الحرية وائتلاف الأسطول الحرية. بطلنا بس مجموعة صغيرة بعد كيف كنا لما ركبنا أول سفينة صرنا هلا ائتلاف من حول العالم، جروبات شاركوا معنا، كل واحد جاب سفينة وبشاركهم في 2010 طفينا 7 سفن، 10,000 طن من المساعدات، 7,000 تقريبا واحد من 36 دولة حول العالم على متن هدول السفن، بما فيهم يمكن اللي مستمعين ذاكرين سفينة مافي مرمرة كلها، يعني هاي اللي كانت معنا. أنا كنت على متن مافي مرمرة بس 24 ساعة لأنه السفينة اللي أنا كنت عليها إسرائيل خربتها، انتقلت لمافي مرمرة، بعدين انتقلت لسفينة ثانية اسمها تشالنجر وكانت مسجلة كسفينة أمريكية بتبحر تحت العلم الأمريكي، كلنا إحنا الأمريكان طلعنا على هذيك السفينة كمان عشان نضغط على أمريكا سياسيا. بس كنا جنب لجنب المافي مرمرة وحضرنا العملية الضرب الإسرائيلية طبعا، و10 مننا من المتطوعين اللي كانوا معنا استشهدوا، عشرات اللي انجرحوا، كلنا إسرائيل خطفتنا كلنا كل 700 واحد، وطبعا أخذت كل المساعدات. وكيف ما شفنا يعني فيش كيف بنقول بالعربي accountability، يعني تركيا شوي كم سنة كانت قطعت الاتصالات أو العلاقات مع إسرائيل، بس بعد بالآخر صلحوا العلاقات، وهلا اللي نسمعه من تركيا حتى كلمات، بس عمل ملموس ما في عمل ملموس مثلا اللي ضغط فعلي لازم يمارسوا الدول هذول على إسرائيل عشان تغير طريقها، عشان فعلا نقدر نغير سياسة إسرائيل نكسر حصار وإلى آخره. هاي 2010 بس خلتنا إسرائيل، يعني ما خلت إشي إلا عملت فينا، بس وما وقفناش بعديها كمان رتبنا عدة سفن. السفينة اللي أنا عليها هلا اللي مسمينها هندلة هاي سفينة رقم 37 لكسر الحصار على غزة، وكل واحدة بنطلع عليها ناس مختلفين. مثلا اليوم معاي على هاي المحاولة مثل غزة معانا 2 برلمانيين، معانا نشطاء من النقابات بأمريكا وبإسبانيا، ناس كتير مخترقين بسياسة دولهم، ووجودهم على متن السفينة هاي ضغط على يعني كل واحد مشبوف مع نشطاء ونتورك بدولهم اللي بيشتغلوا لأجل فلسطين. المهم يعني ناس ممكن تسأل طيب مش عم بتفوتوا وليش تضلكم إسرائيل كل مرة بتضربكم؟ بس لما الواحد يتظاهر وينضرب وينكسر ويكسر ويعتقل هذا لا يعني أنه نوقف، ومهم أنه نضلنا نواجه السياسة، نواجه نتحدى الحصار، وكل مرة بنطلع نبعث هاي الرسالة لدولنا أنه عيب عليكم وخالف القانون وجريمة اللي أنتم مش عم بتواجهوا الحصار، تمام؟ أنتم لازم تطلعوا ورانا بالسفن. وشوي شوي يعني صار في تغير، خصوصا بعد المدلين كانت سفينة رقم 36، وزي ما ذكرت انه كثير ناس وعيت لاول مره لهاي المحاوله او هاي الحركه، وهلا صار في مجموعات حول العالم عم تحكي انه صح هذا الطريق الصح، ومنا نجيب كمان 100 سفينه 1000 سفينه. حتى فرانشيسكا البنيزي والناس اللي بمثلوا مؤسسات كبيره عم بتقول انه صح، يعني كل العالم الدول لازم تتحرك بهاي الطريقه. بتامل بعرفين شو إسرائيل رح تعمل فينا، أكيد الواحد بيعرفش، بس الإشي الوحيد اللي بنعرفه رسالة لإسرائيل إنه مهما عملت فينا مش رح توقفي هاي الحركة، مش رح توقفي. وبعد العنقل بتيجي كمان سفينة كمان 10 100 ألوف السفن، يعني الناس الشعب العالم مش طايق السياسة اللي فرضتها مش بس إسرائيل بس الدول الأوروبية والأمريكية، ومش قبلانين بهاي العالم اللي إسرائيل بدها إيانا نقبل، وأمريكا بدها إيانا نقبل إنه نشوف إبادة جماعية، نشوف القتل الملحم اللي عم بتصير وما نعملش إشي.
لأنه طولت عليك بس هاي لا هاي بالعكس، طولي علي هيك دايما بكل سؤال. شكرا. هويدا، من وين جايب المعاندة هاي انت؟ سوري شو السؤال؟ من وين جايب المعاندة هاي؟ لما عندي من عنيدة. آه إيه معانا الفلسطينية كلها أنت يعني لازم نكون طلع الشعب الفلسطيني كله احنا بنقول حتى كل المعارضة بنقول احنا مش طالعين نساعد الشعب الفلسطيني ولا ننقذ ولا we're not saviors بالعكس هي غزة هي يا ريت بعرف احكيها بالعربي بس غزة وفلسطين بشكل عام is saving us يعني احنا شايفين عايشين باوروبا وبامريكا وشايفين ال الدنيا هاي العالم اللي بدها تفرضنا عليها عالم كثير عنيف بشع خالف القانون فيش حدا بيكون آمن بدون حماية لحقوق الإنسان ولا قوانين دولية ولا إشي بس العنف والقوة هو الصح هذا عالم مش قبلانينه الإرادة الفلسطينية والمقاومة والصمود الفلسطيني هو معلمنا وبعطينا الدفعة انه نضلنا كمان ماشيين الواحد طبعا بتعب وبيأس بس بنشوف الشعب الفلسطيني وبنقول بحق لناش نوقف ولا نتعب ولا نيأس كل يعني انا بحكي لك اياها كفلسطينيه بس واحد اللي على السفينه معي بحكوا له نفس الشيء غزه وفلسطين هي اللي عم is helping us لانه it's setting the it's a mirror really to how violent قديش العالم اللي احنا عايشين فيه هلا عنيف وقديش لازم نغيره عنيدة لأني فلسطينية بس كمان عنيدة لأنه بقبلش كمان كأم أمرخ أو أورث لأولادي هيك عالم دايما لما أبدأ أحكي عن ليش أنا شخصيا متواجدة هون بفكر بكلام أولادي اللي هم عارفين شو بعمل وحاولوا يكونوا يعني متفاهمين بس كمان سألوني طب ماما شو راح يصير إذا بترجعيش إذا إسرائيل قتلتك شو راح يصير و طب يعني ما بدي أنا أحرم أولادي من من الحقوق بالأمان وهذا اللي أنا عم بناضل من أجله بس قلت لهم ماما يعني أنا إن شاء الله راح أحاول بكل المحاولة بقدر إمكاني إنه أرجع بس إذا صار ما صار اعرفوا إنه أنا بعمل اللي بعمله منشانكم ومنشان مستقبل كل الأطفال بالعالم وما تزعلوش so هويدا، بدي اتعرف عليك في تقارب، لانه احنا بنترك الضيف يعرف بس كل اشي في هاي الحلقة اصلا مش زي تقارب. فانا وياك لاحقا رح نعمل حلقة قاعدين على الكنبايات ونحكي فيها مع بعض يعني بكل هذه التعريفات. بس في اشي كمان، يعني سؤال انه مش الناس اللي بتطلع مرة وبترجع، يعني في اثنين معكم انتم موجودين اللي هم طلعوا مادلين وراجعين مرة تانية. هسا انت فعليا في موضوع الاسطول وموضوع السفن موجودة فيه من 2008. إسرائيل تزداد وحشية، إسرائيل تزداد عنف، وإنتوا فعليا تزداد مسؤولياتكم، تزداد أولادكم بيكبروا، مسؤولياتكم بتكبر، إنتوا بتكبروا، طاقتكم بتقل مثل كل البني آدمين. بس إنه فعليا بتضلك محافظة، أو في ناس فعليا مضلة تتحافظ على هذه الطاقة وهذه القوة في وقت أصلا إنه إحنا يعني إذا في إشي الإبادة هذه كشفت لنا إياه وطوفان الأقصى و7 أكتوبر، إنه قديش العالم اللي إحنا فيه كتير فرداني، الناس بتهتم بحالها أكتر من فكرة إنه في تهتم بالعمل الجماعي أو حتى الشغل الجماعي أو النشاط الجماعي. ففي إشي كمان بمزاجكم ومزاج الناشطين، يعني بالحفاظ على كمان عمل جماعي وكمان مراكمة. في إشي هون بشبهش بقية المبادرات التانية أو بقية العالم اللي إحنا عايشين فيه، يعني زي كأنه أنتوا ببل ولا إحنا اللي في ببل. لا ما بقول انه في ببل في اولا في واحد معنا اللي طلع بالمجلين بس كان كان في واحد تاني على يعني موجود بإيطاليا فعلا كان إجا يساعد
كان طلع بالمدلين وإجا يساعد تقنيًا، وكمان واحد اللي أظنّي أنت شُفته واحد ناشط إسباني اسمه سيرخيو، إجا كمان يساعد بس تقنيًا ببعض شغلة تحضير المدلين، بعدين قال احتجناه لإنه المركب هذا كتير قديم وبده كتير شغل عشان نمشّيه، وهو engineer قال يالّا بنطلع معاكم أخرى مرّة، بما إنه بيعرف بجوز لو إسرائيل تبقوا كمان مرّة تتصرّف بأكتر وحوشي معاه، لكن كلنا بنقول نفس الشي يعني تعمل إسرائيل تعمل بدها إياه، إحنا كتير مآمنين باللي عم نعمله، وكل الأنف اللي بدها تمارس نظام الشرع حتكره معنا، وبعدين رح ييجي كمان الناس، بس ما أظنيش هذا بابا. أنا برأيي أنا بضل أقول إنه كل واحد مننا اللي بيآمن بحقوق الإنسان، اللي بيآمن بالعدالة، بيآمن بهذا إله دور، إله دور، ومش دايمًا الأدوار مش زي بعضها، ما بين أنت بتعمل بودكاست وأنت بتخبّر الناس بتوصّل شبه صحفي. أنا باعرفش أعمل صحافة، باعرفش أطلع أعمل internet post وpodcast. في ناس تانيين بيعرفوا أبصر شو عبر الفن يحكوا ويعرفوا كل واحد إله دور، وكتير باقول لك يعني الرسالة الكبيرة اللي عندي مثلًا على هاي السفينة والّا على المدنيين قبلها والّا على الأصول اللي قبله، إنه إحنا أفراد اللي هون طالعين بهاي المهمة بس لحالنا بنعملش إشي، إحنا مش لا courageous ولا عنا إشي غير عن باقي الناس، بس إحنا هذا الدور اللي إحنا قايمين فيه، بس أنتم كمان عشان تنجحوا أو تقوّوا العمل اللي إحنا قايمين فيه please شاركونا، كونوا معانا. إحنا عم نبحر مثلًا بس بدون الإنترنت، بدون الناس حول العالم اللي عم ترفع الصوت ما حدا بيعرف فينا، مش بس بيرفعوا الصوت على السوشيال ميديا بس كمان بنص وبيحتجوا بيرتبوا للمقاطعة، كله هذا بيشتغل مع بعض. إذا بس بدك تقول إحنا الfreedom Flotilla coalition ائتلاف أصول الحرية بدون ألوفات إذا مش ملايين الناس م بنعملش اللي عم نعمله، وكل واحد إله دور، وكمان واحد بحياته بتغيّر أدواره، مثلًا أنا كنت ب2008 2009 و2010 2011 2012 تراجعت شوي وخلّفت ولادي ب2013 2014 وضليت أساهم بطرق يعني مش أكون على سفينة والّا أول المظاهرات بالأراضي المحتلة، لقيت دور تاني وبس شُفت إنه باقدر أرجع، هيني رجعت بهذا العمل، ولا حدا لازم يحس إنه بعرف شو أعمل والّا هدول عندهم شي صفة غير عني، هدول عندهم شجاعة أكتر أنا دي no أبدًا، إذا بنقلّ حالنا نحس هيك يعني بنقلل من قدراتنا وهذا بضاعفنا جميعًا، كل واحد يلاقي الإشي اللي هو بيقدر عليه، اللي هو شاطر فيه، الإشي اللي عنده ويعطي. إذا بس شاطر مثلًا بالحكي، يروح يحكي لكل اللي حواليه شو عم بيصير، يرتب ندوات، يعرّف ال ال بيعرّف المجتمعات اللي حواليه شو عم بيصير، وكلنا بنشتغل مع بعض. أجل جاوبت عليه بس أنا باشوفه لا بابل ولا إشي تاني، بس مرات الناس تطلّع على ناس تانيين وتقول يعني كل احترام أنا ما قدرت أعمل زيكم، لأ والله بتقدروا ولازم نشتغل مع بعض، بس أنت لاقي اللي إمم. أنت بتقدر عليه واشتغله. إمم. من مكان تاني هويدا كمان في شعرة بين إنه أنتم تصيروا مركز النقاش، وبين إنه غزة تضل مركز النقاش. يعني مادلين كمان كان في نقاش أو في جدل ما بين إنه كيف طوال الوقت إعلاميًا لازم المركز يكون غزة، إنه المجاعة اللي موجودة هناك، أنتم طالعين هلّأ بوقت وقت كتير صعب، يعني حتى لمّا خططتوا يمكن لحنظلة ما كانش الوضع بالصعوبة هذه اللي موجودة اليوم. إحنا عم بنكون بتزامن هذا التسجيل مع تاني يوم أو تالت يوم من يعني من أصعب الأيام يمكن من بداية الإبادة في قضية الجوع تحديدا. الناس بتشارك صور كتير صعبة. شو المعادلة أو كيف أنتم بتتجنبوا فكرة إنكم أنتم تكونوا مركز النقاش وتضل غزة والمجاعة والحصار والإبادة اللي موجودة فيها هي المركز؟ رسالتنا دايمًا إنه الرسالة والناس مركز الإعلام وكل التركيز لازم يكون على غزة. هلأ اطلعوا علينا وإحنا عم نعمل وكيزودوا من
تسليط الضوء على اللي عم بيصير بغزة. يعني إحنا بنمثل فشل دولنا، فشل المجتمع العالمي ب ب بدوره لتوقيت هيك جرائم اللي عم بتصير. أول بأول لازم دايمًا غزة وطلّعوا على اللي إحنا بنعمله عشان مش عارفة أحكيها بالعربي sorry، بس تسليط الضوء على فشل حكوماتنا. هاي اللي إحنا عم نعمله. طبعًا في الslogans اللي بنقولها all eyes on مثلًا مادلين أو eyes on حنظلة، هذا بنحكيه كوسيلة ضغط. مثلًا لمّا نقول للناس إنه آمم ارفعوا وشاركوا مثلًا على السوشيال ميديا والحقونا وكذا، الحقونا وخبروا واضغطوا على حكوماتكم تضغط على إسرائيل ما تصيبش السفينة. ليش؟ عشان إلنا الحق والشعب الفلسطيني إله يسحق يدعي اللي بده إياه ويستقبل اللي بده إياه. سو إحنا بنحب مش هاي الكلمة صح، إحنا بنطبع السياسي. بس لمّا تحكي مع أي واحد مننا مثلًا بدنا نركز على اللي دايمًا غزة، وبالنسبة للي عم نعمله جزء من الحركات والرسالة بالعمل اللي لازم يصير. أنا دايمًا عم باقول مثلًا هاي الصفقات الشاحنات اللي أبصر كم واحد ألوفات اللي على رفح. ليش نستنى لدولة اللي عم متهمة بالعبادة الجماعية، متهمة بالعبادة الجماعية، عم نستنى بهيك الدولة تعطينا إذن عشان نفوت نوصل مساعدات للمجتمع اللي عم شغالة بإبادته؟ بأي عالم هذا؟ وأنتم كمان اتركت المؤسسات اللي بتحكوا بحقوق إنسان، ليش واقفين تستنوا إسرائيل؟ ركبوا مع بعض وفوتوا، ما تستنوش، ما تحترموش أي حاجة. وإحنا طالعين كمان مش محترمين أي حاجة الحج الإسرائيلي أو بلوكيد إسرائيلي، لأنه إسرائيل ما إلها الحق تسكر غزة بالطريقة هاي لا ب 2006 و2008 وأكيد مش اليوم لما التسكير هذا والحصار جزء من العبادة الجماعية اللي قايمة فيه. صح إنه خط شوي مرات صعب يشوف أو نحكي فيه، بس أكيد ما منا أي حدا يركز على إنه مش على غزة بس، منا الناس تستخدم أو تطلع علينا كجزء من إعادة تسليط الضوء على غزة. وعشان أعطيك مثال، مثلا إحنا سفينة الهندلة بعد ضربة المادرين قلنا خلينا ناخذ شوي أكتر وقت نجيب سفن تاني معنا، ما نطلعش الهندلة لحالها. ده شفنا إنه إسرائيل بدت الحرب على إيران وكل الأخبار صار إيران بكفي إنه الإعلام الغربي بركزش على غزة أبدا. بأمريكا بتسمعش هيدي السوشيال ميديا اللفت ميديا أوكي، بس المين ستريم ميديا الإعلام الغربي ولا بتسمع إشي. وبعد ما بدت الحرب على إيران أكيد ما كانش حدا يجيب سيرة غزة، وهذا كان جزء من يعني one of the reasons اللي قررنا لأنه لا نقدرش نستنى لأنه إسرائيل كانوا لفتت نظر الناس أبعدتها عن غزة، ولازم نعاود نسلط الضوء على غزة. لازم أقرب وقت نرتب حالنا ونطلع، وعشان هيك طلعنا بهاي الطريقة وبهاي السرعة بعد ضربة مادرين. وقبلها بس بشهر واحد كانت إسرائيل ضاربة سفينة تانية اسمها الكونشنس في مالطا، لأنه بدنا نضل بعملنا مسلطين الضوء على غزة. طب هويدا بسأل حدا بقول إذا أنتم عارفين إنه إسرائيل من غيرت استراتيجيتها بالتعاطي مع السفن وصار واضح إنه رح تمنع كل سفينة من إنها توصل غزة، شو بصفي الهدف اليوم إذا أنتم ماشيين رايحين وإحنا قاعدين بنحسب إنه مفترض توصلوا باليوم الفلاني بس غالبا رح يهاجموا السفينة باليوم الفلاني؟ شو بصفي الهدف إذا فعليا إحنا بنبحر ومنحمل سفن عشان إسرائيل تهاجمها؟ أوكي السؤال كتير حلو محله. أولا كل مرة بنطلع مش بس إنه نبحر بالسفينة، بيكون في شغل سياسي، بيكون في مجموعات وراتنا بعد بيمارسوا الضغوطات على حكوماتهم. هذا أول شيء. كل مرة نقوى
ال الضغط عم يمارسوا على الحكومات اللي عم تدعم إسرائيل. بعدين رسالة باعرف إنه صعب مثلًا بالوضع لا يوصف اللي عم بيصير في غزة، بس بنضلنا حابين نوصّل رسالة لشعبنا في غزة إنه إحنا مش ناسيين، وإحنا مستعدين نعمل بقدر إمكاننا اللي نقدر عليه وأكتر من مصالحه. شعبنا في غزة يشوف إنه العالم مش ناسي، والعالم إحنا عم نحاول نصل بهاي الطريقة مهما إسرائيل مهما الخطورة مهما أي إشي تاني بنضلنا نحاول. مش صحيح عشان إسرائيل بتمارس العنف نقول والله خلص آه يعني مش ضابطة بدنا نوقف. نو بدنا نضل نحاول. وثالثا آم، بلاش كيف بدي أحكيها، وبنضل كل مرة بنطلع نحاول نضلنا نطبح السياسي ونقوم بعديها بعمل مش بس سياسي بس كمان قانوني. فمثلا أحد النقطاء اللي كانوا على المدلين هلا رفع دعوي بإسبانيا ضد نتنياهو والشلة اللي حواليه. ومن يعني العمل هذا بيؤدي إلى عمل ثاني سياسيا وقانونيا. وهي رسالتنا مثلا ركزنا سفينة هندلة على أطفال غزة. كلها لو تشوف تفاعل الناس ومعانا كان الأيام اللي كنا في إيطاليا في البورت كل يوم يجوا ميات الناس والأطفال ويكتبوا أساميهم على السفينة ويتبرعوا بس بدبب طفل لطفل بغزة أنه خذوا والله هذا الدب أعطوه لطفل بغزة. ميات جابوا لنا حطيناه على السفينة وملان تحت مثلا أكل أغلب للأطفال فورميلا. والرسالة لإسرائيل تكذب على العالم بتقول انه مش هي اللي مانعه الاكل، حماس عم يسرقوا الاسر والى اخره. بنعمل نعرف الحكي الفاضي هذا. طيب في سفينتنا في على اكل اطفال ودبد يعني تبرع من اطفال العالم. ليش بتوقفونا؟ شو الخطر المشكل عليكم؟ اذا بتوقفونا وبتضربونا وبتهاجمونا بالطريقه العنيفه اللي بنعرف انه انتم عملت يعني واضح جدا. والرساله اللي بنشتغلها الكلام اللي بنشتغله واضح جدا انه سياستكم تجوعوا وتقتلوا الاطفال الفلسطينيه واللي داعمين حول العالم الملايين اللي يحكينا. هاي الرساله بنطلب فيهم يعني نطلب منهم يعمموها. برجع للجمله حكيتها قبل عشان اسرائيل تستخدم العنف ضدنا زي اي حركات ثانيه ما بنستسلم من العنف. بنضلنا بنغير شوي وبنرفع الكوست لاسرائيل لتوقيتنا. سوري مش عارفه اوصل الكلف تمام. بعدين اسمعي، انت كتير بتحكي عربي منيح يعني يا جماعه، انه يعني بظن الناس لو تعرف انه انت كنت تحكي لي انه انا محمد العربي وخايفه منه هيك، يعني الناس ممكن تضحك، لانه يعني انت على فكره بتحكي عربي يعني كتير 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 منيح، فمتجاوزين هذا الموضوع. يا شكرا. بس يا زي ما حكيت لك انا مواليد امريكا لا يعني مش اتس نوت ان اكسكيوز لازم احكي عربي احسن. طبعا بعبر كثير كثير احسن بالانجليزي خصوصا لما بدي احكي سياسي او قانون بالانجليزي بكثير اسهل لي. بس كمان عيب علي يعني فلسطينيه لازم احافظ على الثقافه واللغه. هذا جزء من الحفاظ على عروبتنا فلسطينيتنا. كنت بدي اعمل اطلب منك اعمل مقابله بالانجليزي بس بعدين قلت لا عيب علي بدك تتحملني شوي. وشكرا لك. انت من وين اصلا هويدا؟ الوالد من قرية اسمها معيا بتيجي بالجليل شمال فلسطين قضاء عكا جنب قريبة كثير من ترشيحة. إذا في مرات بيعرفوا ترشيحة بس بعرفوش معيا. وبعدين اللي أمي من بيت سحور جنب بيت لحم. بس أهلي طلعوا من فلسطين مش لاجئين بس طلعوا. وابني حامل بشارة كاسة عفية. قرروا أنه بدهم يبدوا حياة بدولة ممكن توفر الحرية الحرية لأولادهم للعيلة اللي بده يبنوها. يعني حسيت حالي من جيل جديد من جيل كثير صغير أنه أنا صح لي
مش شغلات كتير كبيرة. يعني أبوي كان عامل في شركة سيارات، كان يشتغل كتير ليل نهار، وما كانش عندنا كتير بس كنا من جيل جديد. عرفت إنه حسيت حالي الفرصة اتوفرت لي، لأنه القرار اللي أهلي أخدوها لازم أرجعها، لازم أستخدم اللي باقدر أستخدمه، إنه أشارك، أمارس، أعطي للمقاومة الشعبية الفلسطينية للتحرر. آه، وبعرفش كيف إجتني، يعني بعرفش كيف وعيت، لأنه أهلي حوالي يبعدوا كتير عن السياسة، وهذا بنشوفه بصير يعني بجيل أهلي اللي هاجروا، أو اللي كمان بيكونوا لاجئين برا، خصوصا بالدول الأوروبية وبأمريكا، مش كتير بالسياسة، وعادة بيشجعوا أولادهم. كل اللي حوالينا مثلا أصحاب أهلي كانوا يشجعوا أولادهم ما تفوتوش كتير بالسياسة، يركزوا على يعني الدراسة وإلى آخره. بس بس وقيت على الوضع، ما قبلتش هذا الشيء، بس فهمت بضحوا كتير من أجلنا. يعني يتركوا كل العيلة والقرى وكذا، اللي كل شيء بيعرفوه من فلسطين يتركوه عشان يوفروا حياة أحسن لإلنا. حسيت علي مسؤولية. إذا المسؤولية، أنت بالعادة إحنا بنسأل في تقارب على كيف هذه الهوية الفلسطينية تشكلت، أو شو الأحداث اللي غيرت منها. إذا بدي أرجع من نشأتك، أول شيء أنت عم تحكي لي إنه أهلك يعني أنشأوك وطلعوك في بيت مش مسيس، واشتغلوا إنك أنت ما تكونيش يوم من الأيام في هذا المكان. ففي مجموعة من الأحداث صارت معك اللي خلتك تكوني في هذا المكان. بنفع نستذكر الأحداث الأولى لإلها، الصور الأولى؟ بحاول، بما أنه حبوش يعني أهلي إنه نتسيس، إحنا كانوا مصرين إن العلاقة مع فلسطين تكون قوية، كانوا ياخدونا بس على فلسطين وإحنا صغار، كتير كنا نحب. يعني لما نروح على فلسطين كتير كنا نحب ونبكي لما نطلع. إجا وقت مثلا نرجع على أمريكا مناش نطلع، زرعوا فلسطين فينا السياسي والعمل السياسي، لا بس زرعوا فلسطين فينا. أنا ذاكرة موقف كان عمري تقريبا 5 سنين، وكنت كثير كنت مفكرة أن أمريكا دولة بتحترم القانون، يعني إيش جد اللي بتحكي بالنسبة للحرية والديمقراطية وإلى آخره، إنه كل هذا حكي جدي وأمريكا فيش أحسن منها. أنا كنت صغيرة وكنت أحكي إنه في يوم من الأيام بدي بصير رئيسة أمريكا. كنا في بيت سحور عند خالتي، وحابين نطلع جولة على القدس. اتفاجأت إنه خالتي بتقول لي إنه بتقدرش تيجي معنا، وبقول لها ليه؟ مش عارفة إنه مثلا التجول الفلسطينية حتى بأراضينا محكوم من الإسرائيلية. بتقول لأنه وقتها كان جورج بوش الرئيس، بتقول مشان بوش اللي عندكم أمريكا اللي ظلمت. وانصدمت، لأنه أنا كنت صغيرة وبالمدارس تعلمونا أنه أمريكا هاي الدولة العظيمة وبتدافع عن حقوق الإنسان والحرية، وانصدمت أنه ليش كيف. كان عمري 5 سنين، ومن وقتها لما كنا نروح على القدس انتبه أكثر، ألاحظ الجنود ومخربين يعني وجودهم، بس مبشعين القدس. وبعدين تم اعتقال أولاد أخوالي وخالاتي. شغلات ما بقدرش أنساها وما تقبلتهاش. بما أنه أبوي مثلا وأمي كانوا يقولوا لي ابعدي عن السياسة، ركزي على التعليم، ركزي على هذا، مش رايحة أنت تحكي إسرائيل، مش رايحة. قلت لهم ضحك لي، مش عارفة قديش كان عمري، بس قلت لهم لو الكل بده يفكر زيكم خلص استسلم، راحت فلسطين، وأنا مش قبلان هيك. هيك يعني الشغلات اللي بتذكرها. والجملة هذه نفسها اللي لحد هسه بتأمني فيها وبتحكيها بنفس الحدة لأولادك كمان؟ يس، اللي بدي أمرك أولادي كثير مسيسين، يعني أو بتأمل المسيسة، بحكي لهم كثير. بنتي خصوصا كنت أحكي معها امبارح وبتقول لي
طب ماما لما إسرائيل إذا بيقتحموا السفينة الجنود بيطلعوا على السفينة بكل هنضلة، صعب أقول لها بتقول طب أنتوا ما تبطوا على السفن وتاخدوا السفن تبعهم. باقول لها ما بلشها تضبط هيك. آآ ويعني بدها تقاتل بابا أقول لها يعني anyway هي كتير واعية وكتير متحمسة كمان تشارك و زيي أظني لمّا كنت صغيرة بتتقبّلش الظُلم. أنا هذا إشي بضلّوا فيّا أي يعني طبعًا عم نشتغل هلّأ لفلسطين، بس أي نوع من الظُلم باتقبّله، صعب علي أتقبّله. باقول لهم لأولادي دايمًا لمّا تشوفوا أي إشي غلط ناس مظلومين، ناس بيشتغلوا غلط حتى مش عارفة الكلمة بالعربي بس البولينج سواء كان bullying in school يعني ولد عم يأذي ولد تاني أو عم يتمسخر عليه أو كذا، نمّر أو لدرجة إنه رئيس أمريكا عم يعمل غلط، ضلكوا حاطين بعقلكم أنتم بإيديكم تعملوا شي، ما ضلكوش ساكتين، بتدافعوا عن الحق ودايمًا عندنا القدرة نعمل إشي. إذا باخدوا أي إشي بتعلموا أي إشي منّي بدي إنه هاي الرسالة إلي دور أواجه الخطأ والظلم. باتأمل إنه ياخدوا هاي يعني الدرس. يا رب أنا متأكد إنهم عم باخدوا ما عندهمش خيار غير ياخدوا بالمناسبة يعني غصبًا عنهم. بس هويدا بدي أسألِك كمان، أنتِ عم بتقولي لي إنه يعني واضح لي من السفن إنه كل الدلالات والرمزيات اللي بتختاروها إلها معنى. مادلين كان في لاسم السفينة قصة، حنظلة في لإلها قصة، هسّه أنتِ قاعدة بتحكي لي إنِّك محملين أنتم مجموعة من الدُّبَب وأكل الأطفال اللي بتودّوه في دلالة إنه المقولة أو الناس اللي عم تحكيها اليوم مين الدولة المجرمة اللي ممكن تمنع أكل الأطفال في بلد عم بجوعوا فيها الأطفال. فواضح إنه في دلالة لكل شيء عم تشتغلوا عليه. من مكان تاني ذكرتي لي إنه في شغل بالكواليس بالخلفية، هذا إحنا ما بنعرف عنه. يمكن بحنظلة هلا الشغل عم بيكون أكتر لأنه المشوار السفينة في بدايته. بس إذا بنفع نحكي أكتر كمان عن مدلين على سبيل المثال وحنظلة، إنه شو الشغل اللي انشغل بالكواليس ما قبل مهاجمة السفينة أو وما بعدها كمان. بالسؤال من الأسئلة بالاقيها صعب أعبّر يعني بلغتي المحدودة. خلّينا نقول آمم لمّا نختار مثلًا الناس اللي بتطلع معانا لإنه كتير ناس حول العالم بتحب تطلع وتكون جزء من هيك حركة، والعدد كتير محدودة على السفن. المدنيين مثلًا كانوا 12، بس بنحاول نشكِّل إنه الناس النشطاء يكونوا ييجوا من خلفية سياسية، سواء كان أعضاء برلمان والّا مثلًا كانت جريتا تونبرغ اللي اسم وإلها دور كبير بالحركة آآ environmental مثلًا activism. واليوم عندنا كمان أعضاء برلمان وعندنا واحد من أمريكا إله اسم كبير بالتحرُّك شو بنقول الunions. آمم اتحادات. اتحادات. الاتحادات هدول وجودهم وبيعملوا إعلام بيصلوا لناس اللي ممكن إحنا ما بنقدرش نصل لهم، يعني ما بنردّيش عليهم، يعني إحنا مش جزء منهم مثلًا. بس كل واحد اللي بنختار إنه يطلع معنا بيكون عنده شبكة، بيكون عنده تأثير، وبيكون عنده كذا، ووجوده هون بيوصّل مش بس الرسالة الشي عم بيصير بغزة، بس العمل والحركات اللي لازم نقوم فيها ونمارسها عشان نقدر نغيّر بالسياسة. أكتر شي طبعًا ندعمه هو المقاطعة، مقاطعة أي إشي إله خَص بإسرائيل. فمثلًا اللي شغال بالاتحادات اللي عندنا اسمه كريس أيوكا قاعد جنبي بعرفش إذا سمعني، بس هو كان أول واحد اللي بدي باتحاد لعمال أمازون. وأمازون عندها دور كتير كبير تلعبه هاي رسالته كمان باحكيها، مش بس إنه هو قام بتشكيل آآ الunion للأمازون بيشتغلوا مع أمازون، بس كمان اتطلّعوا دور أمازون بال العبادة اللي عم بتصير. بيقولوا مش بس طبعًا فلسطين، حول العالم التكنولوجي اللي بيخترعوها، الأسلحة كمان اللي بيساعدوا فيها، هو بيقدر يوصّلها للناس كل الاتحادات اللي ممكن بيعرفوناش وما بينتبهولناش إحنا
يعني أنا كهويدا بس وجود هون على السفينة بتوصّل رسالة كتير كبيرة للمجتمع زي ما حكيت اللي مؤثّر كتير مش بس بأمريكا بحول العالم، وبطريقته بيرجع يعني طبعًا إن شاء الله بنرجع سالمين، والله بنصل غزة وبعدين بنطلع سالمين وبنرجع على المجتمعات هاي وبنشتغل نحكي لهم أكتر عن اللي عملناه وليش عملناه وشو الدرجة يعني شو الstep الخطوة التانية اللي نبدأ أو نشتغلها إنه نقاطع إسرائيل، نمارس الضغط على إسرائيل، نغيّر سياسته، نغيّر سياسة حكوماتنا. So عرفت إذا جاوبت عليك جاوبتِ علي بس بتساعديني أكتر كمان إذا بتحكي لي عن يعني أسباب أو إضافة الناس التانية اللي موجودة معكم، متل ما ذكرتِ لي مثال كريس بتساعديني إني أفهم كمان مثلًا الناس التانية الخلفية اللي هم جايين منها، مين اليوم منهم، يعني إحنا اليوم مثلًا محيطِك وعائلتِك وناسِك عم بتتابع فيكِ ومتبنية القضية اللي أنتِ فعليًا طالعة معها، فأنا باتخيل كل حدا من هدول الناس في حواليه مجتمع يتبنى القضية اللي ابنهم طالع لإلها واللي هي رفع الحصار عن غزة. فممكن هيك تعملي لنا يعني بس تمشيني أو تحكي لي فعليا خلفيات الناس اللي موجودة يمكن حواليك أو تستحضري منهم، يعني مش بالضرورة بشكل منظم بس عشان نفهم مين المجتمعات اللي اليوم أولادها موجودة على هاي السفينة. طبعًا باحاول، طبعًا إحنا 21 شخص اللي على متن السفينة هاي ومن دول مختلفة، عندنا مثلًا واحدة ست بتكون جدة من النرويج، وعندها اتصالاتها بالنرويج ووجودها مثلًا كمان إنه إحنا مش بس نشطاء بجيل معين، هاي الحجة عمرها بالسبعينات من عمرها، كمان لمّا تحكي الرسالة ليش هي بهذا الجيل من عمرها طالعة آآ يعني ناس كمان بيسمعوا لها غير عن زي ما حكيت لمّا واحد شاب أو كذا بيحكي، عندنا كمان واحد حج عمره أظني 80 سنة إذا أنا مش غلطانة، أمريكي يهودي أمريكي بيعرّف حاله a recovering Zionist يعني ترجم لي إياها recovering Zionist بيقول لي أخدت معاه أكتر من 55 سنة من عمره لحديت ما انتبه أو عرف اللي عم بيصير، بيحكي بحياته كيف راح برنامج فات برنامج للصهاينة ييجوا يدعموا إسرائيل وإلى آخره، ولمّا راح وفات بهداك المجتمع وشاف الناس اللي حواليه وكيف بيفكروا والدعاية الصهيونية على الأرض الواقع، قال أنا شو عم باعمل؟ وبدي يكتشف ويدرس وعلّم حاله شو عم بيصير، وهلأ آخر كام سنة متواجد بتزصّي بمسافر يافطة وبوقت مواقف مع الشعب الفلسطيني، وبيحاول يبعث رسائل إيش؟ للمجتمع اليهودي الأمريكي، كمان خصوصًا الصهاينة، فباقول لهم أنا معظم حياتي 55 60 سنة وأنا صهيوني كمان مش عارف أنا الحقيقة لأ عشان يوعّيهم. في مثلًا قدّامي قبالي قاعد واحد صحفي سياسي متسيس منيح بإيطاليا، هذا بصير أنا ما بافهمش بإيطالي بس آخر كام يوم اللي كنا بإيطاليا انتبهت إنه بس يحكي الكل بيسمع تحليله السياسي مش بس على فلسطين بس على سياسة كل أوروبا، دعمها بالحرب وتاريخها بالحرب وإلى آخره، كتير مؤثر للناس، هذا قاعد قبالي واحد سياسي كاتب صحفي كمان. في عندنا واحد خلّيني أقول إحنا 21 خلصنا 7 من أمريكا، عشان كمان معترفين إنه أمريكا هي سبب كل اللي عم بيصير وبنحاول نستخدم وجودنا كمان كنرفع أكتر ضغط على أمريكا. مين كمان عم باطلع في وحدة هون قاعدة كمان على الشمالي شغّالة بالأمم المتحدة، كانت scientist بالأمم المتحدة وقدّمت استقالها عشان تيجي تشاركنا، ورسالتها للعالم إنه هاي الأمم المتحدة والمؤسسات اللي بتعرّف حالها للإنسانية ولدعم القانون الدولي عم تفشل بعملها، وأنا يعني هي كان عندنا موظفة صاحبي وحكت أنا ما باقدرش أضلني جزء من هيك
كانت مؤسسة من هيك انستتيوشن اللي عم يفشل بمهمته. وهاي عندها رسالة كمان كتير كبيرة للناس اللي بهدول المؤسسات اللي مفكرين حالهم عم يشتغلوا عم يعملوا صح، انه لا، اذا المؤسسة اللي كل اللي هدفها عم تفشل فيه لازم نغير طريقها. ومش كافية هلا وعندنا كمان اخ من تونس، هذا يعني زلمة رائع على الآخر. سكرة. يعني هو عرب يعني عمل اتصال معنا شوي متأخر، كان سفينة عنا فل، وقال لي لو بس أقل من 1% عشان أطلع على السفينة باجي. قلت له والله ما فيش فعل، كله فل، بس إذا بتحب تيجي يعني تشارك بالنشاطات اللي بدها تصير بإيطاليا وتشوف السفن يعني بانطلاقة سفينة تكون متواجد، 100 أهلا وسهلا. ونفس اليوم يعني عمل الترتيبات وكيف يصل بوقت كثير قصير، كيف يصل لنا بإيطاليا من سفينة لطيارة لباص لترين أبصر كيف وصلنا. وهو ناشط ب يعني عمال يعني بالإنجليزي يعني land workers farmers land workers landless، وعنده شبكة من من أكبر الشبكات المؤسسات حول العالم للمزارعين بعرفش بالعربي كيف تيجي بالضبط، بس عمال الأرض land workers. مزارعين، عمال الأرض. مزارعين، يس. الشبكة اسمها لافيا كامباسينا، أظني أكثر من 1,000,000 واحد عضو بهيك شبكة، ووجوده كمان معنا بتساعدنا نوصل الرسالة لهاي الشبكة من أكثر من 1,000,000 واحد حول العالم. يعني جد كتير رائعين، وإشي مهم لما مش حلو هاي الكلمة مش صح، بس كلهم بيشتغلوا شغلهم وبيشتغلوا بدولهم لا من أجل فلسطين بالطريقة بيشتغلوا فيها، بس كمان مقتنعين المواجهة المباشرة ضد السياسات، أن نواجه السياسات الخاطئة القاتلة. قلت لهم يعني أنا عارفة إنه أنت ست عندك أولادك وأنت برلمانية وأنت ممرضة جاي وأنت لا، وإحنا كلنا طبعا ولا حدا حابب ينشرح أو يستشهد، أو ولا واحد راح يكون شو بنقول لك سيفير منقذ، ولا واحد بده الفيم أو بس. اعرفوا إشي واحد، إحنا فايتين على وضع مش عارفين شو إسرائيل ممكن تعمل. اللي بقدر أحكي لكم إنه هيك عملت فينا بالسابق، وحتى قتلت 10 مننا. وإذا بتهددنا مش رايحين نتراجع، إحنا رايحين نضلنا نضغط ونمشي للأمام، ولازم تكونوا جاهزين يعني لا أسوأ إشي ممكن يصير فينا. وإذا مش جاهزين هيك إشي والله بيجي وقت الانصدام وبتقولوا يا خلينا نرجع، إنه ما تطلعوش معنا. فبما إنه كل واحد عنده أولاده وعيلته وشغله كذا بالبيت كمان، كل واحد منهم مقتنع لازم نقوم بهيك عمل، مش لازم نقبل الحالة السياسية اللي إحنا فيها والإنسانية. طب هويدا، احنا الاسرائيليين اشتغلوا اعلاميا على انهم يصدروا المدلين كهزيمه، وعملوها حولوها لمسخره من قضيه سفينه السيلفي والسيلفي يخت والحكي هذا. بس واضح لي من الخريطه اللي انت عملتيها من تفصيل الاشخاص انه في منجز احنا كعرب وفلسطينيين مش شايفينه، لانه احنا جمهورنا عربي واللغه العربيه هي اللي بنقراها. بس واضح لفتني وانت عم تحكي كل واحد في مجتمعه في عنده ملايين من الناس، يعني بس الايطالي من مكان عم بحكي مع مجموعه من الناس، فأنا بتخيل إنه في مجتمع عم بتفرج عليه وعم بتابع فيه. بنقدر نعتبر إنه مدلين وحنظلة هلأ وعم تبني شيء حقيقي على مستوى الأويرنس، على مستوى الوعي عند الناس عند المجتمعات هذه، وعكس شو إسرائيل بتحاول تزرع هزيمة جوانا دائما، هي بتحاول تزرع في كل القطاعات. بس كمان في إنجازات صارت في مدلين إحنا كعرب مش شايفينها، تتعلق بوعي المجتمعات اللي المشاركين طالعين منها، اللي ما شاء الله منوعين بمجتمعات مختلفة. أنا عم بفكر صح؟ طبعا عم بتفكر صح. وبدي عندي بس شوية تعليق على هاي الإسرائيل الدعاية بتبعت فيها إنه هاي السلفيات وأبصر إيش. أنا أظن العالم كله آه، يعرف إنه إسرائيل بتحكي وبتلعب بعض الإشاعات هاي عشان تلفت نظر الناس أو تديستراكت.
سوري بالانجليزي to distract باللي عم يعملوا شتت يا تشتت باللي عم يعني هدول الناس صح اللي بيعملوا سيلفيز هم عم بقتلوا بالناس وعم بدمروا بفلسطين ولابسين فساتين وابصر ايش وبتمسخروا وبيلعبوا العاب الاطفال اللي قتلوهم. هدول السيلفيز سيلفيز جرائم حرب بدهم يعني يحكوا لنا انه احنا سلفيات عشان احنا لازم نعمل ميديا للحماية، لازم نعمل ميديا عشان نعرف الناس باللي عم بيصير في غزة وبدور ومشاركة دولنا وجرائم دولنا بمشاركة إسرائيل بهذا الشيء. طبعا نعمل إعلانات وهذا هذا التوعية، بس إسرائيل طبعا بدها تشتت، بدها الناس ما تنتبه لناش عشان يتبعوا الإشاعات هاي. بس زي ما قلت بالانجليزي بقول يا سلام ان الكينجز اوف وور كرايم سيلفيز يعني بدهم يحكوا لنا انه وير سيلفيات عشان محملين مساعدات وير opposing الجينوسايد. سو بيحاولوا يعملوا هذول الدعايات، بس الناس شايفه شو اسرائيل ودعاياتهم الملياردات اللي بيصرفوا على البروباغندا تبعهم بطل يشتغل. الشيء الضايل انه احنا ناخذ التوعيه اللي صايره ونحركها نحولها لعمل فعلي على الارض، يعني عمل ملموس، وهذا اللي عم انت نشتغل. انت بالسفينه 37 يعني في مئات يمكن الناس شاركت، هلا بنفع نقول بالسفن هذه كلياتها. كل مره الناس بترجع اكثر ارتباطا بفلسطين واكثر قوه، ولا مشهد مثل القمع والترهيب اللي صار والاعتقال اللي صار في مدلين على سبيل المثال بخوف النشطاء هدول وبخليهم يتراجعوا؟ ولا واحد الميات مش ألوفات الناس المتضامنين اللي اشتغلت معهم عبر السنين، حتى بحركة الضامن الدولي. أحمد الذاكر صديقتنا ريتشل كوري اللي انقتلت في غزة مثلا، أهلها ناشطين وحاملين مهمتها، وكثير من الناس حتى اللي انجرحوا اللي اتسحوا اللي استشهدوا انقتلوا بهذا العمل من الدوليين. ما انت ما بقدرش اسمي لك واحد اللي تراجع تندم، بالعكس بصير بتحمسوا اكثر لهذا العمل. واحنا نحضر بالهندله التقيت في واحد كان معي بحركه الضامن الدولي ب 2003 بالضبط، وانضرب واتكفر وضل يشتغل بطريقته واجا يساعد بالانجينيرنج للهندله عشان نحضرها تطلع. ولا واحد، ومش بس اللي بيطلعوا هم بتمسكوا بالعمل طبيعه العمل وبفلسطين، بس كمان اللي بيساهموا باي طريقه. كنا في ايطاليا كم يوم بمينا بايطاليا، مئات الناس اللي اجوا بتبرع لغزه، واحلى شيء كان الاطفال. بدل ممكن الواحد يتساءل طب ليش حامله ذباب وغزه يعني ناقصها اكل؟ عارفين بالثمان انه المركب هذا مش راح يحمل يعني شيء. بديش اقول انه اللي حاملينه رمز، بس ملينا السفينه بالتبرعات من الاكل والادويه، بطل نقدر نحمل محل للتبرعات. بس الاولاد الصغار الاطفال صاروا يجوا الذباب اللي يعني من البيت يجيبوا لنا مئات الذباب وبعدين يكتبوا اسمهم على السفينه. هذا كل واحد اللي اجى زارنا بالمينا وبعرفش عادتهم بالمئات، كل دب الطفل اعطانا اياه صار هو جزء من العمل هذا، وهذا الشيء بضل معاه. يعني واحنا طالعين كل الدبب اللي معانا في واحد عم براقب الدب هذا شو صار فيه وين المدمين، وهل راح تصل غزه ولا لا، وشو نعمل اذا تضرب السفينه اسرائيل. بنشب نخلق نوع من الالتزام، مش بعرف التزام بس انفينيتي يعني باللي عم نعمله، عشان كل واحد يحس حاله جزء من العمل هذا ويتمسك بالمهمه اكثر واكثر. بس عنف اسرائيل ما خوف او وقف اي واحد.
طب من مكان تاني حتى بوصلنا احنا كفلسطينية كعرب يعني بكل الجنسيات انه هيك جوانا اشي صغير بدي اكون صريح معك عشان يعني تحكي لنا عنه، انه كمان هذه رحلة بحرية 7 أو 8 ايام رح ياخدوكم الجيش بيعتقلوكم 2 أو 3 وبتروحوا. بس بمدلين تحديدا يعني حشرت حالي بكتير تفاصيل او قعدت ادور على التفاصيل اللي عم يعني اللي مركوا فيها الجماعة اللي كانوا معكم. واضح انه لا ما كانت الجولة عظيمة، يعني بعرف انه الناس اللي كانت موجودة هي كل واحد شغال في مكانه في بلده عم بيخدم فلسطين بشكل من الاشكال، بس كمان بنفع تشاركيني لما فعليا صارت هذه الاعتقالات المتكررة على اكثر من مكان خاصة بمدلين واللي انتم هلا معرضين لها. شو ادوات اسرائيل لقمعكم وتخويفكم والرسائل اللي بتوديها معكم لا تحكوها لمجتمعاتكم؟ وبدي بس هيك اذكرك بشغله عشان ما تنسيها. كان في مسخره ذكروها الاسرائيليين وقتها انه لازم تحضروا فيلم عن 7 اكتوبر. يعني بالنسبه لي انه يعني مش عارف احتلال ومجرم وسخيف، يعني بمعنى انه انت جايبنا ومعتقلنا ومهاجم سفينه عشان تخلينا نحضر فيلم. هويدا صوتك راح شوي. لا صوتك راح، لا مش سامعك. طفى شحن المايك، شحن المايك يمكن. طيب شو رأيك يا زي ما قلت أشحن أنا التلفون ونشحن الميكروفون ونرجع وناخد نص ساعة، بعد نص ساعة بزبط مباشرة. احنا اظن ضايل سؤالين، يعني اكتر السؤال اللي سألتك اياه هلا اللي بتعلق بشو بتعرضوا، وفي اكتر فعليا احنا شو مطلوب منا نعمل يعني هلا بالايام الجاي. أوكي هذا اوكي. كان سؤال أهم سؤال. اه أوكي يا خلينا أطلب منها تشحن هذا الميكروفون. يعطيك العافية. يعطيك ألف عافية يا رب. هذا الصوت هيك لامتى ممكن يضل بهذا بعرفش الجودة؟ لأنه هلا فتحت الميكروفون يعني طلت من البوكس ما شحنتش بعد سو على الشحن اللي بيجي في البوكس I don't know. اوكي. بس احنا مش طيب. مطولين صح مش قادرة أفتح. كنت لا أستنى وتلفوني عم يشحن وعم بغمض خليني أعمل الانترفيو هلا قبل ما أنام. لا يعطيك ألف عافية. احنا والله انا والله هسه هيك غرت الصراحة، بقول لو احنا مسجلين شوي كنت حكيت لك نميلك شوي او نامي ومنسجل بعدين، بس هلا فعليا يعني اكتشاف هذا المايك باللحظة الأخيرة. جد يعني هلا قد أحسن من المايك هداك. هداك مش مايك، هداك اشي بيشبه المايك يعني. يمكن يعني لأنه كمان أنا نزلت لتحت تحت مش عاملة مثلا السفينة وكذا وفيش هوا وفيش موج. هون بكون عادة خنقة بحبش أنزل بس السم اوكي متحملة. طيب يلا يعطيك ألف عافية. أنا أنا عارف. فعليا إحنا يعني محظوظين إنه رحنا شحنا وشحنا طاقة وزبطنا المايك والصوت صار أحسن. وبدي أرجع أعصبك أنا لأنه كنت يلا معصبة أنت بالآخر الفقرة الأولى. هدول اللي قاعدين فعليا بيحكوا يعني او جربوا فعليا الاسرائيليين والاحتلال لما اخذوا الشباب بالمرحله الاولى وخلوهم بدهم يحضروا الفيلم. انا هذا المشهد تعرفي عن جد اكثر شيء استفزني، يعني مره تاني بجوز ثالث مره هلا بعيد لك اياها، بس الاشي كتير مستفز، يعني مستفز ورخيص. انه فعلا. انتوا هيك بتشتغلوا على البروباغندا، بتجيب واحد وبتخطفه وبتحطه وبتقول له لا لازم تحضر الفيلم هاد عشان تحفظ البروباغندا تبعتي وتطلع تكذب على الناس فيها. مم. فعلا مش بس إشي كان مستفز بس إشي كان خالف القانون الدولي اللي بنسميه يعني إنه النوع من psychological torture. هي اختطفوا ناس بالبحر المتوسط بالبحر الإقليمي الانترناشونال واترز خلينا نقول ما عندهمش أي سيطرة أي حق قانوني أن يوقفوا أي سفينة بالبحر الانترناشونال واترز هيك. اختطفوهم وتحت السلاح وبعدين قال بيقولوا لهم إن لازم تحضروا غصب عنكم لازم تحضروا بروباغندا
معمولة من الgovernment، يعني government produced propaganda، كله هذا psychological torture. وكان لو فعلًا لو الناس اللي كانوا على المدلين ما تغلبوش عليهم، يعني طلعوا أشطر منهم، بس لو ما تغلبوش عليهم كنت بدي أرفع شكوى، يعني this is psychological torture اللي بتكون فيه إسرائيل. بس كل البروباغندا تبعها كلها فاشلة. حتى إذا شُفت حاولوا يفرجوا يصوروا حالهم إن هم يعطوا مي وساندويشات وأبصر إيش، وكلنا صاروا كل الناس قُلنا إحنا أطعمناهم. طبعًا في بعض الناس أخدوا الساندويش وبعدين حطّوه، يعني ولا واحد أكله. إسرائيل حابة تفرجي إنه هالقد إحنا لطيفين معهم، بس استفز كل النشطاء، لإنه يعني هالقد بشع عم تحرموا الأطفال من الأكل وبدكم تفرجوا الناس إنه أنتم عم بتوزعوا علينا أكل، يعني شو مفكريننا؟ بس هيك البروباغندا تبعهم بيشتغلوا، فكروا إنه الناس طايقيتهم، بس فعلًا لأ، العالم كلها شايفة الدعاية هاي، بيشتغلش على ولا حدا غير الصهاينة اللي وحشين زيهم، وخلّيهم يضلوا مكملين هيك. أنا وباقي زملائي يعني كتير من الناس مقتنعين إنه إسرائيل هذا الproject الصهيوني مش مطوّل. أوكي. لمّا أخدوا الشباب بيهمني أعرف إذا في تفاصيل خارج الصور الجميلة اللي قدّموها فعليًا الإسرائيلية، بإنهم يعني بتعرفي حتى هاي الصورة الجميلة بالنسبة لمحتل إنه بوزّع يعني هو معتقل حدا، خاطفه معتقله بيعطيه ساندويش، هو بيحتفل بإنه بيعطيه ساندويش، إنه هذا الminimum اللي أنتِ لازم تعمله أصلًا. يعني هاي مش صورة تقدّم حالك فيها على إنك أنت يعني عامل إشي منيح، هذا الminimum الطبيعي تبعك. بس خلال فترات الاعتقال، خلال فترات خطفهم، ممكن تساعديني أفهم أو تشاركيني بشوية صور اللي تخلّينا نشوف المشهد خارج سياق اللي هي الرحلة الترفيهية؟ أنا باعرف إنه هي مش رحلة ترفيهية، بس بنحتاج هيك شوية تفاصيل اللي تخلّينا نكون عارفين إنه الشباب اللي معاكِ هم طالعين بيعرفوا إنه الإسرائيليين مش رح يسلموا عليهم ويروحوهم يعني، في إمم. شيء رح يتعرّضوا له. فمن خلال التجارب السابقة إحنا يمكن صار انقطاع عنا من مافي مرمرة حتى مدلين يعني. فعادةً شو بصير مع النشطاء عند الإسرائيليين؟ أولًا بدي أرجع شوي بس للنقطة هاي اللي وزّعوا الدعاية اللي وزّعوا عليهم مَي وساندويشات وإلى آخره. قعدوا يقولوا هم إيش بيعملوا، بيقطعونا إحنا عن الإعلام، يعني بفوتوا على السفينة بيقطعوا الإنترنت. وكانوا يحكوا لي يتصلوا فيّا أنا مثلًا الصحافة وتقول ما إسرائيل عم بتقول إنه كل شي تمام وهُم بخير ودايرين بالهم وأعطوهم أكل. والسؤال البسيط، إذا كل شي بخير مثلًا ما فيش إشي يتخبى، ليش قطعوا الإنترنت؟ خلّينا نشوفهم، خلّينا نحكي معاهم. بس أول شي هم بيعملوه الإسرائيليين بيقطعوا الإنترنت، بياخدوا كل الكاميرات، بياخدوا كل أجهزة التصوير عشان هم يسيطروا على الإعلام. هذا إشي بنحضّر الإعلام فيه. كلّه propaganda إسرائيلي، لو جد فيش إشي ليش تقطعوا الاتصال؟ خلّوهم يعني معزولين عن الناس، عنّنا ما عرفناش خبر غير اللي طالع من الجانب الإسرائيلي لتقريبًا 22 ساعة. وهم يعني إسرائيل تحت إيدين إسرائيل بدون ما حدا يشوفهم يعرف عنهم وهم بالبحر. بعدين لمّا وصلوا أخدوهم على أسدود. كيف بدي أقول لك، ما عذّبوهن أو ضربوهن، 2 منّن حطّوهم العزل الفردي، نوع من كمان تعذيب سيكولوجي. واحدة اللي انحطّت في شو بنقول انفراد، شو بالعربي؟ انفرادي. هيك العزل الانفرادي، اللي هي ريما حسن عضو برلمان إمم. أوروبي، لإنه واحدة ثانية اللي كانت معاها اللي هي اسمها ياسمين. ياسمين مش فلسطينية مش عربية، بس كانت كاتبة على الحيطان قلم كتبت Free Palestine. مسكوا ريما واتهموا ريما وحطوها بالعزل الانفرادي. هذا كان وقت صعب لريما، لأنه الانفراد ال أو العزل الانفرادي عندهم كان كيف ما حكت ريما إنه كان في صراصير وميس وكله عتمة، الواحد مش عارف شو عم بيصير فيه. صعب كتير كمان psychological torture. بس وكمان واحد تياغو حطّوه كمان بالانفراد. معلش مش عارفة أحفظ هاي الكلمة anyway، لإنه تياغو مش بس ما أخدش أكل منهم، أضرب عن الطعام وعن الشرب وعن كل إشي، يعني رفض البروباغندا تبعهم تمامًا، وقال مش راح أقبل أي إشي منكم لحديت ما
أطلع من تحت، يعني مش هاقبل أي إشي منكم أصلًا مش إمم. راح أكسر الإضراب عن الطعام لحديت ما أكون طالعة من هون من من عندكم، وعزلوه كمان عنّه يحاولوا يكسروا. بس ما كسروا بالآخر الفوطة بضل، وباقيين الزملاء نفس الشي سمعوا إنه تياجو عاملين هيك وهُم عاملين هيك في تياجو، إحنا كمان مضربين عن الطعام. مش بس هُم بيقدروا ال السلاح بإيديهم، كمان نوعًا ما إحنا بنتعلم من الأسرى الفلسطينية كمان نوعًا من هاي السلاح الإضراب عن الطعام وإلى آخره، إمم. الواحد يحاول ياخد موقف. سؤالك عن اللي صار بالسابق، إحنا بنحضّر الكل، لأ ممكن يضربوك وممكن بنعرفش كل إشي ممكن يعملوه، بس بنحاول نحضّر وبندرّبهم. عملنا يومين تدريب على الأرض بإيطاليا، مش بس على كيف الواحد يتصرّف، بس شو ممكن يصير قانونيًا، إعلاميًا، شو تحكوا مش بنحكيش للناس شو تحكوا، بس بنحاول نحضّرهم ببعض الشغلات اللي غ يعني مش حلوة الواحد أساليب ينحكى ولا الاحتلال الpropaganda. والتصدي لإلهم. وبنعطي كتير من التدريب السيكولوجي كيف الواحد يتصرّف يعني لمّا ييجي عليهم لمّا اللي قباله يستخدم العنف ضده، كيف هو ما يتجاوبش، ما يردش، ما يكونش كمان عنيف، الإشي مش سهل، حدا بيضربك وتضلّك ما تعملش، بس إحنا عارفين إنه هم عندهم سلاح وهم واحد عمل حركة معيّنة ممكن يمسحوه، ممكن يطفّوه، ممكن يختلوه. عملنا على الأرض لمّا كنا بإيطاليا يومين تدريب هيك، وإحنا عندنا متوقعين تقريبًا 7 أيام وشوي على السفينة اللي حكيت من نصل غزة، وإن شاء الله رايحين نصل غزة، باقول لنصل غزة. آمم رايحين يوميًا يعني نرجع على بعض شغلات اللي اتعلمناها وكيف رايحين نتصرّف، عشان إحنا نكون جاهزين لمّا نعرفش كل إشي، بس لمّا نعرف مثلًا كتير من الشغلات اللي ممكن يعرفوها، بيكون أسهل الواحد يكون هادي بينه وبين نفسه مثلًا ما يصيرش ما يتوتّرش لمّا يصير الحدث، وجاهزين لكل إشي. شو بدي أحكي أوكي. لك، يعني بقى أنا لو قُلت لهم maximum يعني بتعرفي اللي طلعوا على المدلين هاي المرّة قُلنا لهم نفس الشي بما إنه ما فرضناش عليهم إنه لازم تسلمونا، بس لمّا طلعوا بالمدلين قُلنا لهم لازم تعطونا نسخة من الوصاية الأخيرة، زي ما بيقولوا أوّل الوصاية الأخيرة، الوصية الأخيرة. الوصية الأخيرة، آه. أعطونا تسلمونا نسخة منها عشان نعرف إنه أنتم ماخذين بجدية قديش خطر هذا العمل، يعني مش لعبة وإحنا أنتِ مثلًا بتحكي لي ناس هويدا إنه الناس اللي طالعة كاتبة وصاياها قبل ما تطلع؟ ما طلبناش من هدول اللي على الهندلة ما طلبناش نسخة بس ونصحناهم إنه يا آه. آه. عشان ط يخبروا أهاليهم كمان وعيالهم whatever اللي عندهم، إنه هذا مش طبعًا نتمنى إنه الكل يرجع بخير، بس كمان مش عم نستخف من بعرفش كان إذا التعبير صح، بس مش عم نقلل من الحالة اللي فايتين عليها. أوكي. من مكان تاني في مسار قانوني، يفترض استراتيجية قانونية أنتم بتشتغلوا عليها. شوي هون تسمحي لي بس أكون نقدي شوي بس عشان أسمع أفهم منِّك أكتر. المرّة الماضية في مدلين كان في شي مُحبِط شوي. كان في إشي آآ إيش؟ مُحبِط شوي. قصدك إيه؟ لإنه زي كإنه في استراتيجية قانونية مع عدالة اللي سبق وجرّبتوها سابقًا. وسبق وشُفتوا إنه الإسرائيليين متمرنين عليها، عارفين كيف بدهم يتصرّفوا فيها. متل ما إعلاميًا أنتم كان دائمًا عندكم النَصر أو القوة أو اليد العُليا بالإعلام، فهُم لعبوا بالإعلام هذه المرّة، وحتى بجوانب بمساحات محددة يعني فازوا فيها بعض الأماكن، بعض المناطق. استخدموا بروباغندا وغيرها. بقضية الشي القانوني، باعرف إنه في أحداث كبيرة بالعالم صارت، بس أنتِ بتتخيّلي إنه هاي الاستراتيجية أو المسار اللي أنتم ماشيين فيه وصّلنا لمحل إنه في أهم يعني مجموعة من أهم الناشطين حول العالم معتقلين عند إسرائيل بالعزل الانفرادي، إسرائيل عم بتعذّبهم نفسيًا. والناس مش عم تحكي فيهم، يعني الناس مش عم تشتغل فيهم. عدالة فعليًا المسار القانوني تبعهم هو ذات المسار تبع إنه اللي اعتقلوهم هذا اعتقال تعسفي لأنهم خارج المياه الإقليمية كذا وكذا وكذا.
فهل أنتم أصلا بالمسارات القانونية عم بتغيروا من مكان لمكان، عم بتغيروا من رحلة لرحلة، عم بتطوروا بناء على على تكتيكات الاحتلال، بتطوروا كمان تكتيكات مقابلها، ولا إحنا ما زلنا بذات المسار القانوني اللي مرة بعد مرة عم بثبت إنه الإسرائيليين عم بتمرنوا ضده كويس، عم بيعرفوا يواجهوه؟ إذا فهمت سؤالك صح باقول إحنا حسب القانون الإسرائيلي ما بنتعامل كتير مع القانون الإسرائيلي، يعني نوعًا ما باحكي لهم فيش عدالة بال الjustice is الinjustice system على إسرائيل، يعني مهما عملتوا مهما سوينا رايحين فيش عدالة فعلًا، فيش شي نوع من الديمقراطية اللي بتحكيه الجهاز العسكري مثلًا أو الحكومة، المحاكم عندهم بيقولوا أوكي وبيمشّوا. إذا الواحد بده يحاول يدافع مثلًا إنه أنتم اختطفونا، أخدتونا من المياه الإقليمية وكذا، كذا، وما إلكوش أي حق كذا، على الفاضي. إسرائيل راح تنفذ اللي بدها إياه وفيش خلّينا نقول زي بيقولوا في دول ديمقراطية إنه الcourts يعني الjustice system بيكون منفصل عن الpolitical system والmilitary وإلى آخره. إسرائيل عندهم the legal system it rubber stamps the political and military decisions. على الفاضي نجرب أي إشي عندهم قانونيًا مثلًا نقدم شو بيقولوا like شكوى. to appeal نستأنف مثلًا بدهم آه. يسفروهم على الفاضي نستأنف. مم. لكن في إمكانية نشتغل على القانون الدولي زي ما ذكرت الشاب اللي طلع مرة اللي كان على المدرينك طالع آخر مرة معانا من إسبانيا ومع عضو برلمان أوروبي، حتى عضو برلمان أوروبي محامي عنده وقدموا شكوى ضد نتنياهو والشلة تبعته بالمحكمة الإسبانية. هلأ كمان بنشجّع الناس التانيين اللي على السفينة تشوفوا تفحصوا مع المحامية بدولكم والقانون عندكم إذا بيسمح كمان ترفعوا دعوات، وبالسنين القادمة حاولنا كل مرّة نفحص إذا في مجال ووين في المجالات نرفع دعوى، مثلًا ب2010 لمّا ضربوا الأسطول البحري ضغطنا على محكمة ال الICC المحكمة الجنائية الدولية مم. مم. تفتح investigation وصار يعني قرّبنا للأسف شو بنقول الprosecutor بوقتها رفضت، بس صار في استئناف وكان في ضغط عليها تعاود ترجع وتدرس قراراتها، يعني كام سنة كان لأ، لأ، بعدين في عدة دول في بريطانيا، في إسبانيا وقتها، أظن في بلجيكا، في ألمانيا، النشطاء حاولوا بالقانون. للأسف أنا كمحامية باقول لك بسنين ونحاول بأمريكا مثلًا أي محاولة الواحد يحاسب إسرائيل أو أمريكا لدعم بسبب دعمها لإسرائيل بال شو اسمه مش عارفة أحكي هسّه بالمحاكم الأمريكية تفشل، عندهن قوانين ما بتسمحش، بيقولوا إنه إسرائيل عندها sovereign immunity وإذا بدنا نرفع مثلًا على الحكومة الأمريكية دعوى عشان تدعم إسرائيل بيقولوا هذا it's a political question هاي إشي بتخص السياسي ما خصش المحاكم. مم. أنا شخصيًا كمحامية رافعة دعوى على أمريكا بال الinter American human rights system في محاكم وفي commission كمان بالدول الأمريكية. لأنه فيش عدالة في أمريكا مش عم كأنه عم بتقول للعالم فيش حدا بيقدر يحاسبنا، فيش حدا بيقدر لا إحنا معترفين بالمحكمة الجنائية الدولية ولا بنخلّي المحكمة الICJ تاخد jurisdiction ولا بنخلّي محاكم أمريكية ترفع يعني أي حدا يحاسبنا بالنسبة لسياساتنا ودعمنا إسرائيل. رفعت دعوى عليهم الinter American court system. دايمًا باحذين القانون مش دايمًا للصالح أو مش دايمًا عادل أو مش دايمًا بيمشي أو بيشتغل لصالح
العدالة وحركات من أجل العدالة بس والحرية هويدا وإلى آخره. هويدا أنا عم بسأل على هذا الموضوع لأنه بالأساس أصلا بداية الحوار خبرتيني أنه لما طلعت القصة وأنتوا بكل مسار عندكم في المسار القانوني واللي هو فضح لممارسات الاحتلال وفضح لسياسات الاحتلال وفضح لديمقراطيتها والبروباغندا الحقوقية تبعتها. فمن هذا الباب بسأل أنه إذا كان في شيء إحنا مش شايفينه أنتوا بتعملوه ضمن استراتيجية أو ضمن مسار قانوني أو مسار فضح سياسات الاحتلال وإحنا مش شايفينه. ما أظنّيش نقدر نقول في إشي إنه أنتم مش شايفينه. إحنا بنضلنا نشتغل، بنضلنا نبحث، عظيم. بنضلنا ندرس، بنضلنا نضغط إنه القوانين مش بس القوانين تتنفّذ ويكون في مجال جد إنه القانون يشتغل لصالح الناس، لصالح مثلًا حماية حقوق الإنسان. لأنه هذا بيجوز نقاش غير. أنا دارسة مثلًا إيش القانون الدولي والقانون الإنساني. لأ، مش بيشتغلش لحماية الناس، لإنه فيش تنفيذ عادةً، أو إمم. التنفيذ دايمًا بيشتغل لصالح إيش، اللي عنده القوة، اللي عنده. شايفين يعني دول صغيرة وهذا بتتحاكم، أفريقية بتتحاكم، والدول مثلًا العظمى اللي فيش أجرم منها يعني بتضلها يعني فيش محاكمة، فيش محاسبة. هذا الشغل طبعًا مش بس قانوني، سياسي لازم يتطور، وبتطور عبر الشغل اللي عم نعمله مش بس على السفن، بس كمان الحركات العالمية إنه نضل نضغط. واللي عم نعمله هلأ جزء أو بخدم الoverall مثلًا. يعني كلنا بنشتغل باتجاه احترام القانون الدولي، بس ما باقدرش أقول لك والله في إشي خاص أنتم مش شايفينه. لأ، القانون مش عم يشتغل لصالح العدالة والحرية واحترام حقوق الإنسان أو القوانين الدولية، بس لازم نشتغل إنه ندفع القانون لهذا بهذا الاتجاه. إذا if you أوكي. understand what I'm saying. أوكي. هويدا إحنا أنا بدي أسألِك شو بدِّك منا نعمل وشو بدكم منا نعمل وشو بتوصّونا، بس كمان قبل بهمني أعرف إنه وصول السفينة هادي أو تسليط الضوء عليها والحديث الإعلامي الكبير عنها ليه مهم كثير، قبل ما تحكي لنا فعليًا إحنا شو لازم نعمل أو الناس اللي ممكن تسمع هذا الحوار. يعني بتعرفي هذا بيشبهش أي شي في البودكاست، كل شي Yeah. استثنائي بالمايكات بالتفاصيل بوجودِك. إن شاء الله ربنا يعني بنلتقي وبكون مناقش الشيء بشكل أفضل. بس بهمني هلأ كمان لأنه يئسنا، لأنه كمان واصلين لمحل هزيمة أو ضعف بهذه الفترة. والإسرائيليين اشتغلوا على إنهم يصدروا حالهم بمكان قوة. كل إشي الناس بتعمله ما منشوف الجانب القوة فيه. واللي أنا بالنسبة لي بهذا الحوار ورجتيني جانب كبير منه من خلال الحديث عن الناس، عن الفعل، عن فكرة إنه في أشياء إحنا ما منشوفها، عن انتشار السفينة هذه بالمجتمعات المختلفة. أعطيني قوة واحكي لنا فعليا ليش السفينة هذه مهم توصل ومهم نحكي عنها، وليش هالقد أنت مآمنة إنه هي فعلا رح توصل غزة. أو ليش مهم نتابعها؟ لأن نوع من الحماية زي ما حكيت. إحنا مش عارفين شو إسرائيل ممكن تعمل، بس بنعرف بدهاش إعلام إسرائيل، بدهاش فضح سياستها. وإحنا لازم نضلنا طبعًا مُصرّين إنه نفضح السياسة عبر حركاتنا والإعلام اللي بنقدر نطلع منه. الإعلام بيكون نوع من حماية، بس نوع من توعية كمان للناس. زي ما حكيت في ناس من حول العالم، في من أستراليا للنرويج لأمريكا متواجدين هون، وهذا بيساعد يلفت نظر هدوك المجتمعات على اللي عم بيصير هون. وإحنا بنستخدم أي فرصة تيجي لنا للinterview للمقابلة مع الإعلام أو مع مؤسسات أو كذا بالمجتمعات اللي إحنا جايين منها، أن نحكي عن اللي عم بيصير في غزة وفلسطين بشكل عام. نوعي ونفضح وبعدين نحرك. أول التوعية، بعدين نفضح يعني الناس تفهم ليش إسرائيل عملته غلط، وبعدين نحرك نشتغل على المقاطعة يعني نمارس الضغط ضد الحكومات إنه تعزل إسرائيل والجهات اللي بتدعم إسرائيل. الإعلام مهم كتير ما إحنا كلنا عارفين يعني الإعلام كتير مهم، بس إحنا بنستخدمه لشغلتين. أولًا زي ما حكيت حماية، لما يكون في كتير
حكي عن والله هاي السفينة سواء كان المدلين ولا الماء بمرمرة ولا الهندلة، خدمة الناس تكون متابعيتها خدمة إسرائيل. أظني بتكون حذرة بالتكتيكات اللي بتستخدمها، سو شوية حماية للأرواح اللي على مثلا السفينة، بس كمان بنفس الأهمية تسليط الضوء على ليش. دائما أنا بقول مثلا كان عندي مقابلة مع الBBC هذيك اليوم، بيسألوني مش أنتِ مش خايفة يعني والناس اللي معك مش خايفة على ممكن إسرائيل شو تعمل؟ قُلت لهم طبعًا خايفين، إسرائيل قتلتنا يعني قتلت 10 مننا وضربت واعتقلت وكذا، طبعًا خايفين. أنتم اسألوا ليش إحنا مدنيين اللي حول العالم ختيار عمره 70 سنة، ختيار عمره 80 سنة، أو ناس تاركة حياتها، تاركة بيوتها وأولادها وكذا، وجاي طالع على سفينة تروح تتحدى الجيش الإسرائيلي. ليش؟ لأنه حكوماتنا فاشلة، حكوماتنا لازم تكون هي عم تعمل 1 2 3، بس هي فاشلة، مش عم تعمل مش بس مش عم تعمل، عم تتعاون مع إسرائيل. إحنا ما بنقبلش هذا الوضع إنه يكون في إبادة جماعية وما نعملش، يعني حكوماتنا ما تعملش إشي أو تشارك فيه، بدنا نتحرك. So كل الفرص اللي ناخدها مش بس يعني بنحكي على اللي بيصير بغزة، وبنحكي بنفس الشدة، بنفس هذا، آآ نفس القوة على حكوماتنا ليش غلطانة، ليش بتعمل إمم، غلط وكيف إمم، لازم إمم. تتغيّر. على مرّة على مرّة الرسالة عم تصل، يعني إجينا مشينا كتير من وين كنا ب2008 لوين اليوم. طبعًا هذا جزء من هذا لإنه للأسف الناس عم تتذبح في غزة، بس كمان لإنه الشغل هذا والتوعية وكذا بتراكم، وعشان هيك باقول لك بكل أمان يعني فيش عندي أي شك أبدًا إنه هذا البرنامج الprogram الصهيوني يعني في نهايته مش راح يطوّل. آمم سوري، جاوبت على السؤال والّا كان في جزء تاني من السؤال؟ شو بدِّك منا نعمل؟ أها، أها، أوكي. تعالوا لي. طبعًا المستمعين اللي متواجدين بالدول خصوصًا الأوروبية لإنه هي مشاركة إسرائيل بعملها بالجرائم هاي، يقوموا بالاتصالات والإيميلات والسوشيال ميديا والطلب، يعني demand ال الحكومات يضغطوا على إسرائيل، الإقليمية طبعًا ولا في المياه الفلسطينية، ما لا أي حق يتحكم بالمياه الفلسطينية، وهذا حصار غير قانوني، مش بس غير قانوني، جريمة حرب مش هويدا لازم معلش نتقبله. قطع آخر مقطع أو شوّش شوي من عند آخر مقطع، آه. بس. الناس تضغط على حكوماتها تحضّر إسرائيل ما تصيبش السفينة، ما تصيبش سفينة حنظلة وت تمرّخ ليش أقول إحنا مش طالبين أي إذن من إسرائيل، لإنه إسرائيل ما عندها أي حق قانوني أو غير قانوني تتحكم بالمياه الإقليمية أو المياه الفلسطينية. الحصار هذا مش بس غير قانوني، جريمة حرب، وحكوماتنا مش لازم يتعاونوا ولا يحترموا الحصار هذا. عم نطلب من حكوماتنا يعني اتصلوا فيهن، اكتبوا لهم، حطوا لهم على السوشيال ميديا، افضحوهم، اطلبوا منهم يضغطوا على إسرائيل أو يهددوا إسرائيل don't touch هندلة، يعني اصحوا تصيبوا هندلة، اضمنوا وصول هندلة على غزة. وخصوصًا أي حدا ساكن ببريطانيا، إحنا حاطين على السفينة هاي عم تبحر تحت العلم البريطاني. هذه السفينة اللي إحنا عليها هلأ تعتبر مش عارفة الكلمة بالعربي، تعتبر أرض بريطانيا. إذا إسرائيل بتقتحم السفينة كأنها عم تقتحم أو بتقوم في انتهاك لل السيادة. للسيادة البريطانية. البريطانيا لازم تاخد موقف كتير قوي، بس المادلين كمان كانت تحت العلم البريطاني وضلت ساكتة. لا بريطانيا لازم تنفضح، من الناس اللي عايشين في بريطانيا يعملوا ضجة كبيرة، بس كمان في الدول التانية اللي مشاركة إسرائيل، الدول الأوروبية والأمريكية
يمارسوا الضغوطات بكل الطرق اللي بيعرفوا يمارسوها، إنه مركوا اضمنوا وصول الهنضلة على غزة، اضمنوا وصول الهنضلة على غزة، واللي في الدول التانية كمان اللي مش عايشين بأوروبا أو أمريكا، كمان لازم نوصّل رسالة زي ما حكيت بأولة المقابلة مثلًا تركيا ما سمحتلناش نطلع، كان عندنا 3 سفن وميّات النجازين يطلعوا و5000 طن من المساعدات، عيب على تركيا يعني بس شاطرة بالحكي. افضحوا سياسات حكوماتكم، حتى اللي بيحكوا بشكل منيح بيحكوا من أجل باحترام الحقوق الفلسطينية، طَب اتحرّكوا. مصر ليش مسكرة يعني كل الدول حتى مثلًا إذا بدك تحكي الأمريكا اللاتينية أو والسويد والنرويج ليش عم تحترموا أنتم التسكير هذا أو الحصار الإسرائيلي؟ لأنه هو بحد ذاته جريمة حرب وأنتم عم بتتعاونوا بجريمة حرب، لازم هاي الرسالة تصل، الناس هون اللي قاعدين آمم كل اللي بيطلعوا تركيزهم على نفضح ونضغط حكوماتنا والناس المستمعين كل الناس المستمعين يعني نطلب منكم تساعدونا بهذا الإشي يعني انقلوا الرسالة بس هاي الرسالة إنه هدول الناس اللي على الهندلة لازم كلنا ندعم الشغل هذا كلنا مع بعض نضغط ونشدد على حق وصول السفينة على غزة وكمان إنه سياسة دولنا لازم تتغيّر، بدال ما يضلوا ساكتين أو بدال ما يشاركوا إسرائيل بالحصار، أنتم ابعتوا سفنكم على غزة. آمم هذا هو، أنتم جزء من الحراك هذا بدون كل المستمعين، بدون الملايين الناس حول العالم، الحركة بتفشل وأنا يعني واثقة تمامًا إنه إذا فعلًا وجدنا أو اشتغلنا بهاي الطريقة الصح، كمان نبعت الرسالة مثلًا شو هاي السفينة مشكلة أي خطورة على دُبَب للأطفال، يعني واضح للعالم كُلّه، واضح للعالم كُلّه إنه سياسة إسرائيل هي سياسة تجويع أطفال، قتل أطفال، إحنا شايفينه بس بيضلوا يستخبوا ورا البروباغندا، خلّينا نشوف هذا يعني واضح السفينة هاي للأطفال وحامل شغلات أكل وأدوية ودُبَب للأطفال، بدكم تضربوها يعني سياستكم قتل الأطفال، هاي الرسالة، سياسة إسرائيل قتل الأطفال وكل دولة اللي بتضلها ساكتة على عمل إسرائيل مشاركة بهاي السياسة. هويدا كل الناس اللي معك هم أجانب وأوروبيين وأنت معك جنسية أمريكية بس أنت فلسطينية 48 وعندك بن كبير بانتظارك. يعني أنتِ كمان ممكن تحكي لي إنِّك نزلتِ سابقًا وصار أشياء، في خرق قانوني بنزلتِك، في إرباك بده يصير بالمشهد كلّه، واضح إنه أنتِ هيك داخلة يعني رح تكركبي السيناريو أو الmanual الإسرائيلي للتعاطي مع السفن، وبنفس الوقت فعليًا من الجنون اللي شفناه من الإسرائيليين على فلسطينية ال48 أو حملة الفلسطينيين من حملة الهويات والجوازات الإسرائيلية، باعتقد إنه شفنا جنون وحدة عالية يعني روح انتقامية موجودة عندهم ضدكم. فكرتِ بهذا الشي في خيارات يعني في شي جديد متوقّع بالنسبة لإلِك أنتِ على مستوى شخصي؟ في وضع زي ما ذكرت مختلف عن الباقين اللي هون لأنه أنا حاملة جنسية كمان ال48 هذا يعني إسرائيل ما بتقدر تسفّرني، الأجانب بتقدرش يعني بتقدرش تعمل إشي فيهم لازم تسفّرهم. أنا إسرائيل ما بتقدر تسفّرني لإنه حاملة جنسية 48 بس إيش بيقدروا يعملوا؟ بيقدروا يحاكموني. إمم. وعدالة فعلًا نصحتني ما تجيش أنتِ، بيقدروا يحاكموكِ إذا بيحاكموكِ تحت مثلًا باتهام دعم الإرهاب أو أبصر إيش، ممكن يحاولوا يحبسوكِ مثلًا سنين أو عشرات السنين، ممكن، يعني كل واحد بياخد خيار، كل واحد بيضحي بإشي أنا يعملوا اللي بدهم إياه، مش راح لا أنا راح أوقّف ولا الحركة راح توقّف. أنا بس حكيت للجماعة كلّهم عارفين إنه رايحين يعاملوني شوي بطريقة مختلفة عن كيف راح يعاملوكم، هلأ ممكن مثلًا ب2010 قرروا ما يحاكموني، طردوني، أطلعوني، أنا كنت بدي مثلًا أتضامن أضلني
باقي الأجانب ضربوني، حطوني لأنه رفضت قعدت وأنا مش رايحة. صفيت بالمستشفى من الضرب منهم لأنه بدهمش يحاكموني وقتها. هلأ ممكن غيّروا شايفين الحكم اللي عندهم، وممكن أنا رسالتي إذا قرروا يعملوا هيك، طبعًا بنحب يكون في دعم عالمي، بس ما بدي أي إشي ينعمل لصالحي أو لدعمي مثلًا بقضيتي أو شو بيعملوا فيه اللي ممكن آمم يلهي الناس عن غزة وعن باقي فلسطين اللي عم بيصير باقي فلسطين، حتى كمان بالضفة مش بس غزة، بس أكتر شي في غزة. أنا إذا بيتم محاكمتي بيكون جزء من نضال الشعب الفلسطيني، يعني ما بدي أي special treatment. هذا بصير راح يصير، أنا مش خايفة. هويدا فخور فيكِ. وأنا فخور فيك، يا ريت أقدر أعمل اللي أنت بتعمله، بس شكرًا جزيلًا. كل واحد إله دور، بنعمل المقدر عليه ونضلنا شكرًا للأمام. جزيلًا، شكرًا جزيلًا يعني على هذه الروح، مش على هاي القوة اللي موجودة فيها، على 37 يعني سفينة. بتعرفي لغة الأرقام حتى هيك بتكون سيئة بس ثقيلة كمان لمّا الواحد ييجي يفصّل قديش كان صعب تجهيز كل سفينة، تحضيرها، اختيار الأسماء، كمان التواصل وكمان تطوير هذه الاستراتيجيات والتكتيكات اللي أنتم بتشتغلوا عليها، لإنه واضح الإسرائيليين صاروا فاهمين كمان آه. أنتم كيف تشتغلوا خلفياتكم، بس كل مرة بتتقدموا أكتر. وشكرا إنك عارفة كمان يعني يعني مقدرة كل ضرورة وجودك في هذه السفينة، وكمان احتمالية شو ممكن تتعرضي له بشكل خاص. بس كمان بالآخر أنا مقدر يعني بعرف ومتواصل مع هذه الروح اللي موجودة عندك، إنه شعورك بإنه في فعل لازم تعمليه وإنك أنت ممكن تعملي أثر. فشكرا على هذا الشعور، يعني شكرا على هاي القوة اللي أعطيتنا إياها بهذا الحوار. وإن شاء الله كمان نكون في تقارب ساهمنا من خلال هذا الحوار ونشره وأنتم موجودين بالسفينة ما قبل ما توصلوا. إن شاء الله ساهمنا بنشر فعليا أكثر حديث وأكثر تفاصيل عن هاي السفينة، بما يتجاوز فكرة الخبر انطلقت ومسكوها وتعرضت وكذا. فيعطيكم ألف عافية وتوصلوا بالسلامة. إيدك ألف عافية، شكرًا أحمد. وبدي أحكي لك بعد ما أعلناش، وبجوز بعد ما تطلع الحلقة هاي تنشرها بنكون معلنين أظني، بس باخبرك أول بأول. صار في محاولة، ومش إشي جديد، دايمًا بتحاول تخرّب إسرائيل، بس معاملة تخريب المينا اللي كنا فيها في Gallipoli في إيطاليا. ما أعلناش ليش؟ لإنه عم نستنى أخرى شوي بنكون طالعين من المياه الإيطالية، لإنه من أجل إيطاليا توقّفنا. بس طبيعة محاولة التخريب إشي مش بسيط. أولًا إشي عملوها أكتر من مرّة، لفّوا كان حبل مربوط ملفوف على الpropeller تبع السفينة، بس انتبهنا لها منيح اللي انتبهنا لها قبل ما حاولنا نطلع، كان خرّبوا الpropeller تبع السفينة. بس أخطر من هيك، السفينة كلها بنعبيها طبعًا fuel على الديزل عشان نقدر نمشي، والشي التاني بنعبي التنكات، في تنكات مَيّة عشان الواحد يقدر يغسل إيديه، يغسل أبصر إيش. بنشربش منها بس fresh water بنسميها، بنعبي التنكات. لمّا طلبنا تنكات مَي بدال ما يجيبوا لنا مَي جابوا لنا sulfuric acid. هلأ الواحد الكابتن شم إشي وفتح وحرك إيديه انحركت. ما بنعرفش كيف صارت، بنطالب بالinvestigation وaccountability. بس إسرائيل أعلنت إن نحاول نمنع سفينة هاندا من ما تنطلق حتى، وأكيد هاي طرق من الطرق whatever the ways that they tried يوقفونا. أخرى شوي يمكن بنطلع الخبر، لإنه أظني صرنا طالعين وإحنا نعمل مقابلة، يمكن صرنا طالعين من المياه الإقليمية. yeah. فأنتم بتطلعوا الخبر، الحلقة رح تنزل الثلاثاء يعني، Oh, okay. بكون صار So الخبر بتمحي والبرومو الاثنين. Okay. بتمحي كل هالجزء، بس I wanted to let you know من الصبح عرفنا، بس ماسكين الخبر بس عشان قلنا إذا طلعت وهذا يمكن إيطاليا ما تطلعناش، دايمًا في صعوبات أنتم هلا الbureaucracy طلعتوا من هون. المياه الإقليمية. طلعنا لأنه no yes.
it's divided. مثلا المياه الإقليمية بتكون up to 12 miles، وبعدين من 12 ل 24 miles بتكون إشي بيسموه the contiguous zone، يعني بصح بيطلع لها لإيطاليا توقفنا لبعض الشغلات القانونية، تهريب بلا بلا شغلات زي هيك. سو بنكون أضمن لما نطلع بعد حتى ال 24. وعشان كنا بالهيل the roots of Italy the heel، كنا كتير ماشيين ساعات بس along the coast. هسه بس قبل شوي طلعنا من المياه الإقليمية، ويمكن صار طالع الخبر بالفترة اللي نحن عم نحكي فيها. بس anyway حبيت أخبرك. شكرا. um, شكرا. yeah. وانا قبل ما تطلع الحلقة كمان بكون اتأكد انه يعني انه بنفع يطلع المقطع زي ما هو. yeah. إن شاء الله بتعمل editing كتير وبتقيم كتير شغلات اللي بعملش حكيتها. editing انا على فكرة FYI. لا لا نهائي احنا بس بنحط موسيقى مع الانقطاع، هذا كله زي ما هو. تخيلي. نو شو هذا؟ أنا بقول لما تخربطت وبدخل كلمات هون بقول معلش مو بدي أعمل editing. لا بالعكس، ما في. انت فعليا يعني يعني اسمعي، راح تدور الدنيا فينا يوم من الايام. راح اعمل انا شيء بالانجليزي بتساعديني انت زي ما انا ساعدتك في المقابله. شكرا يا هويدا، يعطيك العافيه. شكرا لك، يعطيك العافية.